ده كنا عاملين بودكاست لايف. اوكي. ده حاجة تانية خالص. كنا على تيك توك بنناقش قضايا الطب الشرعي مم. بس على لايف. طب انت في اول حلقه قلت لي في حد في الطب الشرعي ممكن دكتورة سمر عبد العظيم. أنا دكتورة سمر عبد العظيم، أستاذ طب شرعي بكلية طب جامعة عين شمس، وكاتبة لي كتابين: ميت مطلوب للشهادة ورواية عابرون. رجعنا لكم وحلقه جديده من البودكاسترز. وبصراحه مش عارف مال انا وكريم اليومين دول مهتمين جدا بجرائم القتل والدم والمشرحه والقصص اللي دايما بيبقى فيها وراها مزيكا اللي مش عارف في ايه. هل احنا بنخطط للجريمه الكامله الممتازه ولا ايه اللي بيحصل؟ بس النهارده حلقتنا مميزه جدا، بس خلينا نسمع كلمتين من كريم الاول. طب يا جماعة، لو ليك في علم الجريمة وقبل ما تعمل أي حاجة غلط ما تفكرش تعمل حاجة غلط ايوه. لو سمحت. مم. بس إيه، برضه اتفرج على الحلقة عشان لو فكرت كده ولا كده تبقى عارف. لايك وشير بقى وسبسكرايب، وإلا هنشيل الحلقة. انا قلت تبقى عارف انت خلصتها وسبت الحته المعينه. طيب احنا بما اننا بقينا في الاستوديو الجديد، فزي ما اتفقنا ان احنا كل كام حلقه كده بنشكر 2-3 ان هم ساعدونا في بناء هذا الاستوديو الجميل. فطبعا عايزين نخص بالشكر سورس دول الشركه هي اللي عملت لنا الديلز مع كل بتوع الفرنتشر. كل الحاجات اللي انتم شايفينها حوالينا دي هم اللي عملوا الديلز معاهم. شكرا سورس، ميرسي يا داليا لاز. ونحب نشكر برضو موبيكا ان هم عملوا لنا حاجات كتير في الاوفيس من ناحيه الفرنتشر. ثانك يو فيري ماتش. نرجع لحلقتنا، ومعانا استاذه الطب الشرعي وعلم السموم في جامعه عين شمس، ومصممين نخش في عالم القتل والدماء. ازيك يا دكتور؟ ازيك؟ ما شكلكيش يا دكتور في الحته دي خالص. ليه؟ امال شكلي في شكلك ايه؟ عادي، رايقه كده ولذيذه، بتضحكي من ساعه ما دخلنا والدنيا حلوه هما بيبقى شكلهم كلهم عاديين. بجد بحسكوا لا، المفروض تبقوا فاهمين بتشوفوا حاجات. بنبقى لابسين تيشيرت مخطط زي المساجين وكده، مش كده؟ لا، ولا لابسين تيشيرت مخطط هنا في الدماغ ولا في العقل. المجرمين لعلمك بيبقوا لابسين كده، بس ماشي يعني. منورانا يا دكتور النهارده، وانا متاكد ان الحلقه هتبقى شيقه جدا، لان احنا كمان خلي بالك بقى عندنا شويه خبره. فنبتدي بايه الروايه؟ انا عايز، بما ان احنا قاعدين مع الطب الشرعي كله، الاول عايزين نعرف ايه هو الطب الشرعي. طيب خليني الاول انتوا مش قاعدين مع الطب الشرعي كله، لا انتوا قاعدين مع حته صغيره قد كده. الطب الشرعي ده قد كده يا كبير دكتور كده. ما بتقلليش من نفسك يا دكتور. احنا اصلا سامح سند واحنا في الحلقه بتاعته في النص قمنا قلنا ايه ده، طب احنا ما نجيب طب شرعي يا جماعه، ما هو الدكتور سمر على طول. ما هو سامح ربنا يخليه لي يعني. شكرا يا سموحه على السجستشن الجميل ده. خليني طب هقول لك حاجه احلى من كده. نحكي حكايه. يا ريت انت كاتبه. يعني نحكي حكايه صغيره كده. نجيب الشاي بقى. ايوه يلا احكي يا دكتور. خلينا نحكي حكايه زي ما بيقولوا مستوحاه من حاجه حقيقيه، هي مستوحاه. و يعني يمكن تكون كلنا عشناها، كلنا سمعنا ممكن عنها في الجرايد ساعات، او عن حاجه شبيهه في وقت من الأوقات، وكان لينا تفسيرات ومتخيلين حاجة، وبعدين الواقع في الحقيقة هو حاجة تانية خالص. هحكي حكاية واحد فجأة بعد ما كان راجل محترم جدا جدا، شديد الاحترام، وبيشتغل شغلانة مرموقة، خلينا نقول يمكن يكون مدير حاجة. فجأة الراجل ابتدت تصرفاته تتغير خالص. فجأة بعد ما كان يعني راجل قيمة وسيمة وهيبة وكده، فجأة ابتدى يتعرى في الشارع، يتمسك إن هو بيعاكس بنت، بيعمل يقلع هدومه ويمشي في الشارع، تتجنن يعني. يعني ابتدى الراجل يبقى ليه تصرفات غريبة كده، لدرجة إن علاقته بمراته ساءت جدا. الست بقت يعني مستاءة جدا منه ومن طريقته وكده، وعلاقتهم بقت سيئة جدا. وبعدين في يوم من الأيام الموضوع يسوء، ولاده مش طايقينه، وابتدى يفضحهم بقى. الموضوع يسوء جدا لدرجة إن في يوم من الأيام الراجل دوت يدخل على مراته في المطبخ يذبحها. ويجيب ولاده يخلص عليهم واحد ورا التاني. ايه ده ليه كده؟ محدش عارف ليه.
ما هو الراجل برضه يعني علاقته سيئة وبيتخانق والست بتتخانق معاه وتقول له أنت فضحتنا وأنت عرّيتنا وأنت عملتنا عادي زي أي ما الناس ما بتقابل أي تصرفات غير طبيعية. ونتفاجئ بإن الراجل دوّة خلاص بقى بيتقبض عليه بقى في قضية قتل يعني قتل متعدد يعني، ويتسجن وفي السجن آمم يعني يقوم يحصل انتحار، الراجل ينتحر في السجن أو يتوفى لأي سبب من الأسباب. ولمّا يتم تشريحه وده بقى دور الطب الشرعي، نتفاجئ بإن هو كان عنده ورم كبير قد كده في المخ، وإن الورم دوّة موجود في الفص الأمامي، وإن وجود الورم دوّة في الفص الأمامي كان نتج عنه حاجة بنسميها personality changes أو تغيُّرات شخصية، وإن الراجل ده يا عيني كان بيعاني بقى له شهور من ورم عمّال يتمدد في راسه، وكان هو السبب في كل التغيُّرات اللي حصلت دي، وسبب حتى في القتل اللي هو قام بيه وعمله. دور الطب الشرعي هنا إن هو يلاقي القاتل الحقيقي، والقاتل الحقيقي هنا ما كانش الراجل ده، كان الورم اللي هو كان كامن وموجود ومستخبي، كان لا يمكن حد هيكتشفه لو الراجل دوّة ما كانش راح التشريح. إيه قيمة إن هو دوّة يحصل؟ ما خلاص الناس ماتت وهو نفسه مات، إمم. قيمته سمعته وسيرته. فبالتالي بنقول إن الطب الشرعي هو صوت من لا صوت له. الطب الشرعي هو محامي الناس اللي ما لهمش صوت، من انقطع عنهم صوتهم وخلاص حكاياتهم انتهت. الوحيد اللي قادر إن هو يحكي حكايات الناس دي هو الطب الشرعي. عشان كده أنتِ الكتاب اللي أنتِ كاتباه ميت مطلوب للشهادة. خلّينا الميت يشهد. ليه بقى؟ لإن الميت دوّة المفروض انقطع صوته، ما بقالهوش صوت يعبّر عنه. مين اللي هيعبّر عنه وهيحكي حكايته؟ هو الطب الشرعي. الطبيب الشرعي أو الطب الشرعي كعلم هو اللي بيقوم بإن هو يحكي الحكاية، مش حكاية الموت نفسه بس، ولكن حكاية كل ما سبق اللي وصّل المتوفى ده لإن هو بقى على طاولة التشريح، حكايته الاجتماعية، حكاية علاقاته، حكاية الأحداث اللي في حياته اللي وصّلت في الآخر لحدث الوفاة اللي إحنا بنشوفه. أنا عجبني أوي أصلًا إن في الكتاب أنتِ كاتباه بطريقة أكِن الميت بيحكي فجأة صحي من النوم وبيحكي قصته. إحنا نقول الأول إن هي كاتبة كتابين مبدئيًا اللي هم ميت مطلوب للشهادة، وفي كتاب الجديد خالص بقى عابرون. عابرون. ده لسه ده موجود يعني نزل في معرض الكتاب اللي فات، ويعني ده ابني الجديد. ألف مبروك. الله يبارك بس ده فيك. في حاجات حقيقية والّا؟ عابرون؟ آه. عابرون هو رواية. لأ ميت مطلوب ميت للشهادة مش مطلوب دي حكايات؟ للشهادة في حكايات خلّينا نقول مستوحاة من حكايات حقيقية، لإنه زي ما أنا قايلة في مقدمة الكتاب تم التصريف في معظم الحكايات بحيث إنها يبقى لها قيمة معيّنة هاتكلم عنها شوية دلوقتي، لإنه الكتاب ده مش كتاب خبري، يعني لو عايز تسمع عن الحكاية الكاملة اسمعها من سَنة سَنة، إمم. إنما أنا الحدوتة مش حكاية فلان اللي توفى أو فلان طبعًا. اللي قتل. أنا بالنسبة لي هي القيمة التعليمية في الطب الشرعي أو قيمة الطب الشرعي اللي موجودة في الحكاية. كان لازم يحصل شوية تصريف بحيث إن الناس تفهمها. بُصّي أنا هاحكي لِك أنا واحد من الناس اللي هو أنا كنت باقرا كتب بس ما يعني ما عمري ما قريت كتاب بالشكل ده قبل كده، فهاقول لِك إيه اللي عجبني. اللي الفرحة عجبني دي. يعني يعني والله قُل هاقول كده. لِك حاجة مختلفة جدًا عجبتني إن هي زي ما أنتِ قُلتِ سامح بيتكلم عن القضية نفسها أو إزاي التداعيات السيكولوجية اللي وصّلت للراجل إن هو يعمل كده و. أنتِ بتبُصّي لها من الميت، إن الميت بيحكي قصته، فهي فجأة تحسّيها بطريقة درامية جدًا. أنتِ كإنه يعني عاملة زي ما تكون الكتاب كل قصة فيه عاملة زي يكون بداية فيلم، أكن عارف لمّا واحد بيعمل flashback بداية فيلم، وفجأة الميت قاعد فبيحكي ده أنا إيه ده أنا شكلي تعبان أوي، إيه ده أنا باموت مش فهي حتى اللي مالوش في الكتب دي أشجّع الناس إن يا ريت تقروا الكتاب، لإنه بجد فعلًا كتاب مسلي، يعني أصلًا حتى سيبك بغير إن أنت بتفهم الطب الشرعي بيعمل إيه، هو كتاب فعلًا مسلي. خلّينا بقى الأول نتكلم بقى على الطب الشرعي بقى. إمم. احكي لي تعالَ كده. الأول نقول كل واحد فينا فاكر الطب الشرعي ده إيه؟ اتفضل. خُش. لأ أنا بالنسبة لي الطب الشرعي كان حاجة واضحة وصريحة جدًا. قبل ما تذاكر الحلقة. لا، لا، عشان لا، لا بس والله طول عمري اللي هو الطب الشرعي ده بيعمل حاجة من الاتنين، يا إما لو في حد مات فهو بيعرف منه مات ليه،
او مات ازاي، مم. ولو حد مثلا جاله اتسمم او كده بيعرفوا السم او ايه. بس ده طبعا معلوماتي كلها كانت جايه من CSI عشان بس ايوه نبقى لا كنت لسه هقول لك انا متفقين معلوماتي يعني. كلها من يعني الافلام والمسلسلات 100% كلها حاجات بره. انه بعد ما حد يموت بتروحوا عشان تعرفوا تحققوا في الموضوع، تعرفوا سبب الموت او وات ايفر هو ايه. ولو حد عايش ممكن برضو حاجات اللي هي زي اطفال زي شفنا افلام شمسيه، هنخش بقى في الحاجات دي في نص الحلقه. بس ده كان مفهومنا عن الطب الشرعي. طيب هو صح، مش غلط، بس مم. خليني أوسع المفهوم شوية. هو الطب الشرعي هو الطب الجنائي، هو اللي بيتعامل مع كل أسباب الوفاة أو التروما، يعني الانسلتس اللي هي يعني الإصابات اللي هي غير طبيعية، يعني ما حدثتش نتيجة لنتيجة طبيعية يعني. فبالتالي الطب الشرعي هو وظيفته إن هو أولا يشخص الوفاة، ثانيا يشخص أسبابها، ثالثا يبذل جهد كبير كده إن هو يحاول يرسم حاجة بنسميها التصور الإجرامي، يعني يرسم الجريمة دي حصلت بقى إزاي. عشان توصل للجريمة دي حصلت إزاي لازم يبقى عندك already background عن خلفية عن القضية، وبعد كده بتسجل المشاهدات اللي انت بتشوفها، يا إما بمناظرة الجثمان اللي قدامك، يا إما بالكشف بتوقيع الكشف الطبي زي ما حضراتكم مشكورين قلتوا، يعني لو حد صاحي معتدى عليه أو في حالات الضرب، في حالات الاعتداء الجنسي، الحاجات دي كلها هو الطب الشرعي برضو بيتعامل معاها. وظيفة الطب الشرعي إن هو يحكي الحكاية كاملة من واقع مشاهدات الطبيب الشرعي. فانتوا الاول بتقروا القضيه قبل ما بتعمل اي حاجه؟ لازم. بس خليني هنا أوقف حضرتك وأقول لك حاجة بس، قولي. إنه الطبيب الشرعي أنواع. كنت لسه هقول لك بقى، كنت هسأل في ده، هو بشري مش بشري بس؟ خليني بس هقول إن هو طبعا مش بشري بس، يعني الطبيب الشرعي اللي هو طبيب لا لازم يكون خريج طب كويس، تمام. ولكن الطبيب الشرعي نفسه اللي هو خريج طب ده أنواع. في طبيب الشرعي المكلف المحلف اللي هو بيشتغل في وزارة العدل، ده مش أنا. في تمام. الطبيب الشرعي اللي بيشتغل في الجامعة، ده اللي هو أنا. تمام. وفي الطبيب الشرعي اللي هو واحد من الاثنين دول أو الاثنين، اللي هو بيقوم بالتثقيف المجتمعي، اللي هو بيحكي حكاية العلم بتبسيط للمجتمع، ودول احنا الاثنين بنعمل الشغل ده لو قدرنا نعمل. تمام. بتعمل ازاي زي ما احنا بنعمل زي ما دلوقتي احنا يعني؟ ده من ضمن الحاجات، اوكي. او زي كتاب بس ما يبقاش حضرتك متحدث تنشفه. رسمي مثلا؟ لا، فانا الاول انا نمره واحد انا مش طبيب شرعي ميداني محلف. تمام. انا وظيفتي ان انا اعلم الاطباء اللي هم بيطلعوا اطباء شرعيين بقى بعد كده، هو وظيفتي التعليم. ومن هنا جت فكره الكتاب اللي هو ميت مطلوب للشهاده وعابرون من بعده، وظيفتهم ان هم لازم يبقى لهم قيمه تعليميه شويه. فالقيمه التعليميه دي موجوده بشكل غير مباشر في اي حاجه انا بعملها بقى، اذا كان فيديوز، اذا كان كتب، اذا كان وات ايفر اللي هعمله، لازم هيكون في القيمه بتاعه التعليم. بس هل انتوا بتروحوا دلوقتي الميداني اللي هو الراجل اللي بينزل فعلا في الميدان بيبقى قاعد بيكشف على على الحاله وايا كان ايه نوع، ده زي بالظبط مثلا في اشغال شقه جدا، اسمه ايه، مصطفى غريب وجيم ولو هشام ان ده مثال طبعا صراحه يعني سيبك من ان هو كوميدي وكده، بس قصدي ده اكتر حاجه الناس بس هم بتهيألي بيروحوا هتعرفها. فعلا المحكمه وبيدوا طبعا واحنا كمان بنروح المحكمه، يعني احنا كمان لينا دور. يعني اولا انا كاستاذ جامعي في وظيفتي عشان اوصل لكده لازم بمر بمرحله تدريبيه في المصلحه في وسط الحالات. لازم الحاجه التانية ان احنا بنشتغل بعد كده مستشارين على القضايا اللي هي ده بقى اللي كنت هسأله بالظبط. بتناظر يعني في وزاره العدل. فلو حصل ان القضيه احتاجت استشاره انتوا بتتدخلوا؟ لو احتاجت استشاره، بس ده بيبقى او احتاجت اللي بنسميها لجنه ثلاثيه، اللي هو المحكمه بتطلب ما بيستقرش في وجدانها مفهوم معين، فبتطلب لجنه ثلاثيه تقول انا عايزه شرح اكتر للمفهوم دوت اللي هو موجود في التقرير. ساعتها اللجنه الثلاثيه دي بتشكل من اساتذه جامعيين اللي هم احنا علشان ندخل. ولو حد مثلا اكيد في كل حاجه بيبقى في طرف تاني للقضيه، فالطرف التاني بتاع القضيه ممكن لو ما عجبوش راي الطب الشرعي مثلا قال انا مش مقتنع. السؤال ده هايل.
آآ يعني كل حد من حقه إن هو يبقى عنده جهة دفاع، كل حد، خلاص؟ وكل حد من حقه إن هو لازم يعبّر عن وجهة نظره بشكل قانوني. الطب الشرعي زي ما حضرتك أمّا بتروح ممكن تكلّف محامي يدافع عنك، إحنا في جهة في الطب الشرعي تقدر حضرتك تروح تتعامل معاها وتكلّفها، وهي دي اللي هي وحدات الاستشارية. الوحدات الاستشارية دي موجودة جوّه الجامعات، ودي عندنا برضه موجودة وحدة الاستشارات الطبية الشرعية، فحضرتك بتقدر تروح للوحدة دي لو أنت الجاني أو لو أنت تقرير الطب الشرعي مش جاي في صالحك. تقدر تروح علشان تطالب الجهة دي إن هي تتدخّل علشان تشتغل كمحامي ليك أو تبيّن وجهة نظرك أنت أو تدحض التقرير الطبيب الشرعي دوّة أو تطلّع فيه ثغرات، زي شغل أي محامي يعني. تمام. وده بيرجع لكم أنتم بقى في الجامعة كاستشاريين. جزء في الجامعة اللي هو الوحدات الاستشارية اللي موجودة جوّه الجامعة. تمام. ماشي. الطب الشرعي بقى نفسه احنا قلنا في بشري وفي آه. بره حته البشري انت ما اتكلمتيش فيها خالص، دي اللي هي أيوه. ممكن اجيب حد في مسرح جريمه طيب يشوف حاجه الطب الشرعي هو طبيب، لإنه اسمه الطب الشرعي. ولكن في حاجة اسمها الforensic science إمم. خلاص، ده العلم بقى بتاع ال علم اكتشاف الforensics يعني الجريمة. خلاص، أوكي، ده بيشتغل فيه اللي هم بتوع الأدلة الجنائية، ودول ما هماش خريجين طب، ومن ضمن اللي بيشتغلوا فيهم ودول اللي كان الناس بتسأل عليهم بتوع خريجين زراعة، عشان دول بيشتغلوا في خط أو line كده بتاع الentomology اللي هو علم الحشرات الجنائي. هنسألِك السؤال ده النهارده على فكرة. بيشتغلوا فيه برضه بتوع العلوم بيشتغلوا، في حاجة اسمها المعمل الجنائي، المعمل الجنائي دوّة بيشتغل فيه خريجين العلوم، فهي بتبقى زي فريق عمل كبير يعني، مش زي ما بيصور لنا الدراما، إن هو بيبقى طبيب شرعي بيدخل بيستفرد بقى بالجثمان كده ويكتب اللي يكتبه وييجي بصي حد بقى اعذرينا بقى، لان احنا اصلا إمم. هتلاقي 95% من الناس اللي بتتفرج هم جايبين فكره الطب الشرعي من الدراما، طبعًا، فاحنا بنبقى طبعًا، فاهمين حاجات آه. ممكن تبقى غلط، ممكن تبقى مصغره عن الحقيقه يعني. إمم. بس هي بس الفكرة الدراما بتفيد، يعني بتفيد إن at least إن حد إيه أهمية مثلًا حاجة زي ما حضرتك ما ذكرت مثلًا CSI أو حاجات مشابهة يعني زي البرامج دي، كويسة لإنه بتخلّي الناس عندها وعي وبتخلّي الناس عندها حصيلة لغوية علمية كده كويسة. ساعة لمّا بتتحط في في موقف إن أنت تقعد تسمع وتقدّر أو بيبقى في قضية بتبقى خلاص خدت منحنى إعلامي كده، والناس بقى بتبقى بتتدخّل وبتضغط بيبقى لها وجهة نظر فيها، على الأقل يبقى عندك مجتمع مثقف فاهم هو بيشوف إيه وبيسمع إيه. إمم. مش مجتمع بيتضحك عليه، ولا مجتمع يتقال له مثلًا إنه ينساق ورا مثلًا أهداف ما تكونش أهداف ليها علاقة بالعدالة، زي مثلًا والّا بلاش زي يعني، بس يعني إحنا عِشنا الفترات دي في فترات فاتت، كان الطب الشرعي بيبقى على طول متهم، ويتقال لك إنه لأ، ده التقرير ده مكتوب غلط وضبّطوه علشان ما أعرفش أنت ما تعرفش حاجة، والناس الناس معذورة لأنها أنت ما خرجتش وعرّفتهم هو الطب الشرعي ده إيه والّا بيشتغل إيه، فوجود دوّة يعني الشخصيات اللي بتمثل الطب الشرعي في الدراما ده حاجة في منتهى الأهمية، بس المهم بقى إنها تبقى representative فعلًا، يعني بتمثل فعلًا بس هي لازم تمثل الجهتين، هو اكيد برضو بيحصل حاجات مش غير اخلاقيه في عالم الطب الشرعي. أنا ما شُفتش، أنا ما شُفتش، مفيش ولا قضيه ما شُفتش، حواليكي حد اتقبض ما عليه، غير شُفتش. في تقرير، لأ، بس هاقول لك حاجة اخد رشوه؟ أنا ما شُفتش حقيقي أنا عمري ما شُفت ده، بس شُفت حاجات تانية، يعني شُفت مثلًا إنه أي بني آدم ممكن يخطئ، فعلًا وارد لا يعني، غير الخطا، انا بتكلم على المقصود. ما شُفتوش في حياتي، أنا ما شُفتوش هاتكلم و ما شُفتوش ومش دوري حتى إن أنا ما أشوفه، سمعتيش عنه طيب؟ مش دوري، ممكن يبقى دور ناس تانية، يعني دور ناس تانية إنها تشوف اللي حضرتك بتقول عليه ده وتبحث عنه، أنا مش دوري، أنا واحدة بادخل طول عمري باشوف الطبيب الشرعي ده لمّا بيُقف يناظر جثمان حواليه ناس كتير جدًا، طَب هو كِذب.
أو عايز يكذب، طب واللي حواليه كلّهم اتفقوا يعني علشان يدلّسوا أو يغيّروا في يعني تقريره؟ هو الدكتور بيخش بيبقى حواليه ما آه. ينفعش ممنوع حد يخش لوحده لا، أوضة ما التشريح؟ فيهاش خالص ده أنت أضعف الإيمان، أنت مش لوحدك، أنت معاك مُشرِّح، الطبيب الشرعي ده ما بيدخلش يشرّح بإيده كده لأ، في عامل بيبقى معاه على الأقل. وأنا عمري في كل الفترة اللي أنا قضيتها فعلًا بقى ميدانيًا يعني باتدرّب وكده، دايمًا باشوف لأ 2، 3، 4 أطباء موجودين، يعني الجثمان ده ما بيناظروش واحد أبدًا. صحيح اللي بيكتب التقرير هو واحد فيهم اللي هو اللي تم تكليفه، إنما في ناس موجودة. طب الباقي لازم يوافق على بيقرا الكلام على ولازم الأقل يوافق عليه، موجود يمضي عليه أخلاقيًا، يعني؟ لأ، هو اللي بيمضي عليه هو الطبيب الشرعي اللي هو اللي كُلِّف بالحالة يعني، هو وطبعًا الكبير بقى. بس بس هو هي اللي الفكرة بيكتب ده ما بيبقاش أكبر واحد رُتبة والّا بيبقى هو أكبر واحد؟ لأ، هو اللي تم تكليفه، يعني حضرتك في أطباء شرعيين كتير موجودين، في حالة دخلت بيُكلّف فلان بإن هو يناظرها، إمم. خلاص بيتم تكليفه. إمم. هو اللي مسؤول، بيقرا بقى ورق القضية وبيعمل، إنما ده عمري ما شُفته واحد بيدخل زي ما بنشوف في الأفلام كده يدخل ويقفل، أو يصحى من النوم ييجي له هاجس إن الميت كلمه في المنام فقام قايم فاتح المشرحة وطلّع الجثمان وبَص تاني، ما فيش الكلام ده، في بروتوكول لإن الجثمان بيطلع ويتم تشريحه، وعادةً بيبقى في أكتر من حد موجودين. طب ما تحكي لنا الprocess اللي بيحصل قبل برضه ما نخش في details أكتر، إيه اللي بيحصل من أول واحد قتل التاني، بالضبط. من أول ما قتله؟ قتله في بيتهم طيب تمام. وأنتِ قاعدة في ما بيتكم، كنتش أنا هناك، أنتِ ما بالضبط، أعرفش مش إيه اللي عارفة حصل. تتفرّجي على فيلم مثلًا، إيه اللي بيحصل بقى؟ لأ، هو في دوام، يعني في أطباء شرعيين موجودين في مصلحة الطب الشرعي، والجثمان دوّة ممكن ييجي على المشرحة ويفضل موجود في المشرحة، ما حدش يقرّب له خالص إلا لمّا بييجي له حاجة اسمها أمر نيابة. أمر النيابة لمّا بييجي بطلبات معيّنة، يعني النيابة ممكن تطلب مثلًا يتم تشريح الجثمان، إمم. ممكن النيابة تطلب إن يحصل مناظرة للشكل الظاهري بس، وتقول لك ما تشرّحش، أمر نيابة. حلو. فالطبيب بيستجيب لأمر النيابة، خلاص؟ تمام. بييجي تكليف من مكتب كبير للأطباء الشرعيين لأحد الأطباء الشرعيين اللي موجودين إمم. على رأس العمل ساعتها، بينزل بياخد بعضه وبيقوم بعملية التشريح. عشان يدخل المشرحة والجثمان يطلع له من التلاجة، دي عملية لازم يكون في ناس موجودة، يعني مش طبيب بيدخل يفتح ويسحب. مين بقى اللي بيبقى موجود؟ ناس كتير جدًا موجودين في المشرحة، موجودين يعني من قصدي في ضمنها حد من النيابة عمال. والّا كُلّه لا، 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 كُلّه لأ. في الطب؟ ممكن النيابة تنتقل للمشرحة لو النيابة عايزين يعني، إمم. لو في بس هو ده ممارسة أنا ما شُفتهاش. ممكن الطبيب الشرعي يتم انتدابه لمسرح الجريمة، فيروح يعمل دوّة في مسرح الجريمة. إمم. ممكن الطبيب الشرعي يتم انتدابه إن هو يروح يعمل عملية استخراج، دوّة إيه، إن أنا مثلًا إن هو محتاج إن هو يستخرج جثمان، بس يكون جثمان تم دفنه قبل كده. إمم. حد اتدفن وهو رايح آه، يشرف على إن هم بالضبط. هيشيلوه من فبيروح حتى ساعتها ما بيروحش الطبيب الشرعي لوحده برضه، بيروح إمم. الطبيب الشرعي ومعاه لازم عامل موجود، ممكن أكتر من طبيب شرعي ينتقل، ممكن الطبيب الشرعي ومعاه ناس بتتدرب زيي كده رايحين مع الطبيب الشرعي، فدي إمم. process يعني. ما حدش بيستفرد بجثمان ويكتب اللي على مزاجه. حلو. لأ خلاص إحنا عدّينا النقطة دي، أنا آه. لأ، فإحنا أنا قصدي دخلنا ما إحنا فيش دلوقتي الحرية دي يعني. طلع الجثمان من التلاجة وفي الدكتور المُكلّف آه. ومعاه هنقول من 3 ل5 قبل ما أشخاص بينزل حواليه، قبل ما بينزل بيقرا مذكرة النيابة كويس أوي، خلاص؟ القضية بقى اللي هو اللي هي القصة. بييجي له آه. محكي الحدوتة والطلبات، طلبات النيابة. مثلًا بيان سبب الوفاة أو توقيت الوفاة إمم. أو الآلة المستخدمة. فبيحددوا هم عايزين إيه. بيحدد، أوكي. ده يقول لك النيابة. إحنا عايزين كذا. إمم. فهو بيبقى داخل الجثمان بيدوّر على الحاجات اللي مكتوبة دي، ودي بقى نقطة مهمة جدًا، لإنه الجثمان المسألة ما هياش أدخل أعمل تشريح كامل بقى كده ويعني واطلّع اللي ما حدش طلّعه، لأ، لازم تبقى أنت guided أنت إمم. بتدوّر على إيه، علشان ما يفوتكش حاجة يعني، لإن ممكن أوي يفوت منّك حاجات عادي يعني، بس أهم حاجة ما يفوتش منّك الحاجات اللي النيابة طالباها، تمام. وممكن النيابة تعيد وتطلب حاجات تاني، أوكي، فتبقى already أنت موجود وتقدر تضيفها للتقرير، وممكن تحتاج تاني تمام. تناظر جثمان تاني عادي، ده طلبات نيابة. والجثمان دوّة ما ينتقلش يروح يتدفن إلا بعد لمّا النيابة تطلّع له خلاص أمر الدفن، لإن هو خلاص كده فرغت منّه ما عندهاش أي طلبات تاني. تمام. ممكن بعد ما يتدفن ده أو غيره يتم طلب الاستخراج، كفاية يا لإنه جماعة، كفاية يعني
خلّيني أكلمك على الاستخراج ده، لإن هو ده يمكن من أقصى التجارب اللي أنا شُفتها في حياتي رُحتِ واحدة قبل كده؟ رُحت كذا واحدة، بس إمم. يعني هي تجربة صعبة بس مهمة جدًا يعني، لإنه شوف قد إيه جمال الطب الشرعي، إنه رغم إن الميت دوّة ممكن يكون كان بقى له شهور مدفون، شهور، إنما ظهر معلومة أو جريمة أو بلاغ جديد. زي إيه بقى؟ إيه اللي ممكن يطلّع زي جثمان من تحت الأرض؟ اللي ممكن يطلّعه في حكاية إحدى القاتلات المتسلسلات، واحدة سِت آآ غَوِت أو امتهنت قتل أزواجها. آه. أول مرّة أسمع عن serial killer ست أصلًا. لأ في لأ في إزاي؟ ريا عندك ريا وسكينة. غير وسكينة؟ ريا وسكينة، أساتذتنا طبعًا ريا وسكينة، كل الاحترام والتقدير. عجبتني أساتذتنا ريا آه وسكينة طبعًا دي. ده لا، في سيدات حتى جوّه مصر وبرّه مصر كمان، أكيد بتسمع عن الحكاية القصة الكاملة. سامح سَنة حكي عن أكتر من واحدة فيهم يعني. إمم. اسمع سامح هيعرّفك هيغيّر عن لك منظورك خالص. مفهومك خالص. فلأ، يعني واحدة سِت امتهنت قتل أزواجها، وكان بهدف إنها تتكسّب من ورا دوّة يعني. آمم قتلت الأولاني وورثته، قتلت التاني وأخدت ابنه وورثته، وهكذا يعني. جينا في القتلة الرابعة، حد شَك، بس يعني خلّي بالك هي كانت بتقتلهم بتسمّهم، فما حدش كان بيبقى دريان، بيبقى متهيأ لهم إن هو مات ب يعني يعني بأي حاجة، أسباب طبيعية يعني. إمتى بقى حصل بلاغ و حد بلّغ؟ لمّا حد عرف إن الست دي أخت جوزها يعني، عرفت إن الست دي لأ، دي ما ماتتش، دي مش أول مرّة، ده كل أزواجها اللي قبل كده ماتوا بنفس الطريقة، فدعبست في تاريخها وعرفت كده. إمم. فالطب الشرعي وظيفته هنا إيه؟ إن ال3 جثامين اللي كانوا اتدفنوا بشهادة وفاة طبيعية يستخرجوا. نشوف بقى إيه آه، الcommon ما آه، بينهم. لإن الجثمان الرابع لمّا راح لقوا إن هو فيه آثار سُميّة، متسمم فعلًا الزوج. إمم. طب علشان نكمّل بقى الموضوع دوّة لازم نربطه ال الأحداث القديمة، إمم. فتم استخراج ال3 جثامين التانيين برضه علشان يناظروا، يتعمل لهم تقرير، ويبقى في تصوُّر كامل للجُرم بتاع سيدنا. لقوا إن ال4 اتسمموا. آه، بس معلش إمم، عشان ما أنا حدش بس خَد باله. عندي فضول، أيوه. إيه اللي يعني ال4 اتسمموا تمام، إيه اللي يثبت إن هي اللي سمّته؟ دي حدوتة تانية، دي بقى اللي بنسميها الأدلة الظرفية. كويس؟ فدي يعني خلّينا نبقى نقول في إيه، إن الطب الشرعي له دور، إمم. تمام، إنما هو مش كل الأدوار. يعني اللي بيفصل مكان القضية نيابة بقى وبيقفلها، هتخش فأنتِ بقى شغلتِك أنا عندك هم ال4 يا جماعة تحريات وعندك متسممين، أنا سلام شكرًا. عليكم كده أنا فعشان خلّصت. كده الطبيب الشرعي ما بيكتبش إلا اللي هو شايفه، ما بيقولش رأيه في القضية. يعني بيقول مثلًا وإنها هي زوجته اللي سممته، أنا مالي، ما ليش دعوة، أنا أنتِ حاسس بتقولي إن هم كذا. متسممين، آه. مسممين ما فيهاش بس. إحساس بقى. بس هو إزاي ما فيش إحساس خالص. شهور وسنين عدّت وقدروا يلاقوا إن آثار إن هم مسمومين؟ إزاي؟ أصل في إيه جمال الطب الشرعي. لأ يعني قصدي معلش الحاجة يعني جمال الطب الشرعي. آه. يعني هم بيحلّلوا إيه عشان يعرفوا السِم؟ جميل أوي، حلو أوي، سؤال جميل. خلّينا نقول إن هو في أنواع سموم ممكن ترسّب، خصوصًا مع الاستخدام المتكرر اللي هو طويل فترته طويلة يعني، ممكن ترسّب في العضم، آه. حتى ألاقيها في العضم. أوكي؟ السم نفسه آه. يكون دخل. خلّيني أقول لك بقى حاجة فظيعة، شوف بقى إزاي العلم ده علم مُبهر، إنه العلم ده بيتعاون مع آآ يعني علم الحشرات. إمم. لمّا بتنزل يعني في القبر وبتعمل يعني سواء بتنظّر الجثمان تحت أو بتعمل استخراج أو كده، بتاخد عينات، إمم. عينات التربة اللي الجثمان موجود عليها. تكون اتحللت مع الجسم مثلًا تقدر تاخد منها وقت تقدر تاخد منها معلومات. الحشرات اللي موجودة حوالين الجثمان تقدر تاخد منها عينات. ف زي إيه يا دكتور؟ زي زي إيه زي إيه يعني العينات؟ ادينا example كده عينات آه. سموم.
مفهوم. يعني مثلا حشره ايه لما تشوفيها تفهمي انه ايه اللي حصل؟ بص الحشرات دي حدوته كبيره، بتبتدي من انواع من الذباب لحاجه اسمها البيتلز، وبتاخدوا كلهم بياخدوا دورات، لحاجه اسمها السبايدر اللي هو العناكب. العناكب كل حاجه والخنفساء. ليها فترات، بس الحلقه كده هتبقى كئيبه كآبه يعني. بس كل حشره بتيجي بتقتطع الجثمان لفتره، مم. تخلص دورها، تنتقل تسيب الجثمان وتيجي حشرة تانية. الكون ده متنظم تنظيم غير عادي. لحد لما كل الحشرات دي إن وجدت، جمالها بقى إنك لما تدخل وتشوف حشرة معينة تقدر من نوع الحشرة ومن دورة حياتها تعرف المدة اللي مرت اللي بقالها في الجثمان بقاله. للجثمان فانا ده. مثلا لو دخلت لقيت عناكب، ده معناه ان بقاله مثلا سنة. من سنه شهور. و3 شهور 6 لسنه شهور. و6 شهور مثلا. بس ما فيش بقى 3 شهور وربع ساعة والكلام ده، لأن ده بقى مفهوم احيانا الناس بتبقى متوقعه من الطب الشرعي وده مش موجود. يعني انا لما باجي وفتره اقول زمنيه يعني فتره مش اقول رينج، انما مش هقول ابدا اللي هي الساعه 6:15 لا عشان اكيد ساعات يعني الدراما برضو. الصرصار المجنح ده من بس- يوم الاربعاء 12 ابريل معروفه بس الساعه انتي 6 قلتي ونص. بس حاجة لازم يبقى مجنح. قلتي حاجة يعني مؤذية، ايه بقى؟ ان ممكن كمان مش بس استخراج، انتوا ممكن تعملوا التطلع على الجثة في القبر نفسه. ايوه ايه ده بينزلوا امال ايه؟ ازاي يعني؟ بينزل الترابي الاول يتعرف على الجثمان، وينزل الطبيب الشرعي يتعرف على الجثمان، لان لازم بيوصف هو نايم فين وشافه ازاي والكفن كان شكله ايه والوجهه بتاعته كانت ايه، علشان بعد كده قد يطلب في المحكمه عشان يطلب عرفت منين ده جثمان فلان، ما جايز ده بس جثمان حد تاني. امتى يقولوا لا هنعمله هناك مش هنستخرجه؟ لا هو حتى لما بيتم الاستخراج يعني بيتم الاستخراج، وساعات بيشرح في البتاع بس الموضوع يعني او انا بيتنقل فاكره لازم بيتنقل بقى تاني لا مصحة. ممكن بقى لو الموضوع يتنقل طويل على حسب طلبات النيابه. هي النيابه طالبه ايه؟ النيابه طالبه مثلا اخذ عينات، خلاص هناخد عينات ليه يا دكتور سمر تعملي في نفسك كده؟ انا انت انت وزمايلك انت واشكالك ليه؟ ليه والله؟ لو قريت ميت مطلوب الشهاده هتعرف ليه. برضو اما هقول لك اللي هقوله لك ده هقوله لك من وجهه نظري انا، مش من وجهه نظر يمكن بعض الاطباء الشاطرين. يعني انا رايي الشخصي ان الطب يعني دوره مش بالحجم اللي الواحد كان بيتقال له عليه زمان. يعني انت بيجي لك صداع بتاخد له مسكن، في عضو بيفسد في جسمك بتشيله، انما ايه المساحات اللي بيسمح ليك فيها ان انت تقوم بعلاج حقيقي؟ ايه؟ في رأيي انا مش كتير. وكمان الاهم من كده انه لازم تبقى بتبذل مجهود كبير قوي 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 في حياتك، ولازم تبقى شاطر جدا، وفي اطباء شاطرين في منتهى الشطاره عشان يحس ان هو بيغير فعلا او بيعمل او ليه دور فعلا. دي ما بتشوفهاش وانت صغير. وانا صغيره وانا لسه متخرجه سألت نفسي السؤال ده، هو أنا هنا بعمل إيه؟ يعني لما كنت في مستشفى الأطفال أنا بعمل إيه هنا؟ يعني إيه دوري يعني إيه دوري بقى؟ وأنا شايفة العيان ده عيان كذا، حظي بقى يعني عارف اسمتي ما يجي لك عيان لا يرجى شفائه وأنت لسه صغير بقى كده، حاسس إنه أنا إيه ده؟ هو ده هيفضل دوري أقف جنب عيانين بيموتوا بقى ده كده في وكده؟ الاطفال. في الأطفال لا انا بتكلم بقى على يعني انت برضو ده الأطفال، فتخيل الباقيين يعني. لا هو قصده ده انت متضايقه وانت بتتعاملي مع بني ادمين عايشين واطفال. وانت رايحه بقى للميتين هو ده يعني اللي عايز يوصل له. بس الميت بقى انت بتحس ان انت الكلمه اللي بتكتبها ليها صدى، دور على طول. ده خصوصا لو انت كمان بتحب المهنه، يعني وانت واقف كده هتحس ان انت الميت ده ارتاح، يعني انت عملت دور. تخيل بقى ان انت لو انت مش موجود ومحدش حكى حكايه البني ادم ده هيمشي ومحدش هيحكي حكايته، محدش هيعرفها، انما انت بتحكي حكايته، انت ليك دور. بس ده ده الخلاصه بتاعت الموضوع، خلاصه حلوه، كونكلوجن لذيذ. اكيد بتحسي بان انت عملتي حاجه وفرقتي في حاجه وانقذتي واحد او طلعتي واحد من السجن او خلال بقى. ايوه يعني خلال اللي هو الجثمان على الترابيزه قدامك او رحتي صعبه المقابر
يعني بعد كده بتروحي مثلا تاكلي رز ملوخيه مع اهلك، هي دي اصلا يعني. بس هاقول لك حاجة، إحنا عمومًا في كلية الطب، إحنا من وإحنا في سنة أولى، في أولى وتانية بناخد حاجة اسمها علم تشريح. علم التشريح ده ده أنت ضفادع من وحاجات لأ مش وبتاع، لا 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 ضفادع، لا بني هو بني آدمين. ادمين بس آه، بتبتدوا وهو صغير يعني. بس إحنا بندخل على البني آدمين على طول من سنة أولى وتانية طب يعني. فأنت من الأصل بتبقى already خلاص الحتة دي عندك اتكسرت، إمم. واللي فينا ما بيقدرش يستوعبها بيسيب طب بدري، بدري. فالجزئية دي مش هي الميت ما بيخوّفش خالص وما بيقرّفش، الميت بيصعب عليك، يعني الميت بيصعب عليك، يعني تحس إنه مش ما عندوش لسان يحكي. ما و بتكتئبيش؟ ب ممكن، بس ما باكتئبش عشان أنا شايف جثمان، باكتئب عشان باعرف هو ده مات ليه. بالظبط، اللي ف حصل له وصله لده. آه ب لأ، كمية شر في الحياة طبعًا مش قد كده رهيبة، يعني. رهيبة. دي بقى اللي فعلًا مؤذية جدًا، لإنك بييجي لك وقت بتُقف كده وتبُص إيه القرف ده، إيه كمية الشر ده، وبعدين تقعد تتخيل هو البني آدم ده لمّا اتخلق في الأرض دي، يعني كان هو ده اللي مطلوب منه يعمله؟ يعني هل ده اللي إحنا اتخلقنا علشانه، علشان نموّت بعض علشان واحدة ست، والّا نموّت بعض علشان 100 جنيه والّا 300 جنيه والّا مليون جنيه والّا إيه ده؟ فتحس كمان لمّا تعرف الأسباب وتحس بقد إيه الأسباب دي ضئيلة جدًا، يصعب عليك الناس أوي، تقول لك إيه ده؟ ده أنتم يعني ده البني آدم ده فيه كمية شر غير طبيعية. يمكن هي دي الحاجات الصعبة في المهنة. ازاي الدكتور الطبيب الشرعي ازاي يقدر يواجه المشاكل النفسيه، او ازاي يقدر يحافظ على حالته النفسيه في الشغلانه بتاعته؟ آه، ب يعني زي ما بتحافظ على سلامك النفسي في كل شغلانة تانية. هاقول لك بجد يعني، أنت عندك الشغلانات الأعمال المكتبية بتشكِّل ضغط نفسي غير طبيعي على البني آدمين اللي بيشتغلوا. إذا ما كانش أنت عندك آمم هواية أو حاجة تقدر تنقل نفسك من الmood دوّة لmood تاني، أنت تفصل برضه يعني. بتكتئب. مم. فهي نفس الحكاية. معظم الأطباء عمومًا، أطباء مش الأطباء الشرعيين بس، عندهم دايمًا نزعات فنية. يعني هتلاقي دايمًا كُتّاب، هتلاقي ناس رسّامين، هتلاقي ناس بيميلوا للتمثيل وليهم شغل في التمثيل. دول بيبقوا أطباء. الأطباء بيطلع منهم إبداع كبير جدًا نتيجة لإن الشغلانة بتاعتهم very stressful. فهُم بيحاولوا دايمًا إن هو يعني ي آمم ي يغذّي الإبداع اللي عنده ده علشان يمكن يوازن أو يعادل دوّة. بما انك مبسوطه نرجع بقى للدم أيوه، لأ والحاجات. أنتِ أصلًا ماشي. كنتِ بتحكي لنا عن أول مرّة رُحتِ استخراج، آه. احكي لنا كده إيه اللي حصل؟ أول مرّة رُحت استخراج، آمم استخراج جثمان. آه، استخراج جثمان ايوه عشان عشان تبقوا عارفين يعني. اه عشان اللي نسي يفتكر بس لا تكونوا نسيتوا عشان ما يفتكروش جثمان. استخراج شهاده. لأ مش بالنسبة لي كانت طبعًا تجربة مش سهلة يعني، ولكن صعوبتها ما كانتش في إني شايفة جثمان، ولا إني خايفة من المقابر ولا كده خالص. هي صعوبتها كانت في كمية المشاعر القهر اللي كانت موجودة في المكان، لإنه دوّة كان أب كان موجود، وكان ابنه شاب. المتوفى ده كان ابنه كان شاب يعني، وكان خلاص مدفون علشان كغريق، فهُم لقيوه غرقان. وبعد كده ظهر حاجات جديدة أو شهادات جديدة، أو الأب قدّم بلاغ يعني، إنه سمع من أصدقائه إن هو كان بيتعرّض لنوع من أنواع التعنيف في المكان اللي هو بيشتغل فيه. ف بقى في شُبهة جنائية يعني. فكان في قرار باستخراج الجثمان. المشاعر والتعنيف ده هو اللي سبب الوفاه ولا هو حاجه تانية؟ ده البلاغ كان كده، اوكي. إن هو لأ، ده خلّي بالك الغريق ده حدوتة كبيرة، لإن آآ الغريق ده ممكن يبقى آمم لمّا نزل المَيّة كان صاحي، ممكن يكون حد زقّه أو ضربه قبل ما ينزل المَيّة، ممكن يكون ميت أُلقي اصلا. في المَيّة وهو ميت. الطب الشرعي بيفصل في ال3 حاجات دول بيعرفهم. بيبقى متهيأ لك إن أنت you dumped the body، يعني أنت خلصت من خلصت من الجثه. الجثمان بإنك ألقيته في المَيّة. لا يا حبيبي، لأ.
لأ، الطبيب الشرعي هيعرف إن الجثمان ده لمّا نزل المَيّة ده كان متوفي أصلًا، أو الجثمان ده لمّا نزل المَيّة نزل مُرغم أو مضروب أو قبل ما ينزل المَيّة، ده شغل الطبيب الشرعي. فأنت ما فيش جريمة كاملة، ما فيش حد بيعرف يعني يخبّي evidence إمم. أدلة، مش موجود. فالراجل دوّة بس كان متواجد بقى في استخراج ابنه، وابنه شاب ويعني كان خلاص لسه متخرّج، فيعني إحساس غير عادي، وكَم من الصلابة غير طبيعية. صعبة أوي، شوف بقى الصلابة بتاعة الراجل دوّة صعبة وهو أوي. بيحفر وبيشيل وبيساعد التُرَبي وبيعمل وكده، وبعدين مجرّد ما كل حاجة خلصت، نزل وشال الكفن مع التُرَبي وطلّعه والكلام ده كُلّه. ساعة لمّا نزل ابنه تاني واتقفل عليه واتردم عليه وكده، الراجل ده أنا شُفته عارف بيcrumble. إمم. الراجل ده لقيته فجأة عارف بيكِش، بيكِش، بيكِش لحد لمّا وقع على الأرض على ركبه. إحساس قهر فظيع. إحساس قذر. فأنا خدت بعضي وروّحت. إيه ده! ده أنا سايبة الأطفال بيموتوا هناك، وقُلت إيه دول ميتين أصلًا. بس أنت بتكتشف إنه لأ، الميت دوّة جزء من عيلة، ليه أب والّا ليه ابن والّا ليه أخ والّا كل دول أنت يعني أنت بتتعامل مع مشاعرهم، ولكن العزاء الوحيد إن أنت بتتعامل مع مشاعرهم وبترد على أسئلتهم برضه، لإن هم عندهم أسئلة. فلازم يعمل closure، يعني إمم. يقفل القضية دي، وإلا هيفضل طول عمره بيتساءل. ودي الأسئلة اللي على طول بتيجي لي على الصفحة، تبُص تلاقي أنا ابني مات من 7 سنين، إنما أنا شُفت على الكفن لون أحمر أو لون بني كده، إمم. وأنا لحد النهارده بانام أحلم إن هو مقتول أو مراته عملت فيه والسؤال ده ما بيسيبهمش. تخيل بقى الطب بتقلب طبعًا، الشرعي طبعًا. لمّا يرُد على الأسئلة دي، إزاي بتوصّل أهل العين دول أهل المتوفى يعني لحالة سكون بقى، حالة حل closure. هو أصلًا ينفع إن حد يطلب الطب الشرعي يتدخّل؟ يعني مثلًا تعالَ نتخيل إن مثلًا لو حد حد اتوفى، وأنا بقى كواحد معرفة بيه أو أيًا كان، وأنا مش مقتنع إن هو اتوفى بطريقة طبيعية، هل أنا ممكن أروح كده للطب الشرعي أقول أنا عايز، لأ، أو أروح للنيابة أقول لأ، أنا عايز أقدّم؟ تروح للنيابة أنت بتعمل بلاغ، إمم. والنيابة يا إما بس البلاغ ده ممكن يكون من غير ما يكون في متهمين، بلاغ إن أنا بس حاسس إن إذا استقر في نفس النيابة إنها يعني إنه الموضوع يستحق وإن الشخص ده إنها غير مرتاحة إنها يطلع له تصريح دفن، إمم. هتحوّله للطب الشرعي. عادي أكنّك إمم. رايح تعمل محضر في حد، بس هو بالضبط. تمام. الفرق إن هو كده والنيابة هي اللي بتبلّغ، يعني هم الكلام ما بيجيش غير من النيابة، من ما النيابة بتاخديش بس، كلام من أي حد تاني. أبدًا. مش طيب أنا برضه عشان أنا مش ميداني، خلّيني لا، أبقى يعني لأ، إيه أنتِ أنا واضحة. باتكلّم باسم طب يعني الشرعي. طب شرعي. اسم الأطباء الشرعيين. طب ممكن نرجع بقى للحتّة اللي هي التفاصيل بقى اللي هي معيّنة في أسباب الوفاة. إمم. إحنا قُلنا في سموم، وقُلنا في الغرق، ده اللي اتكلّمنا عليهم. في إيه تاني بقى اللي هم دايمًا بيبقى في حالات كتيرة أوي؟ حالات كتير أوي آه. أسفكسيا. إيه ده؟ أسفكسيا، يقول لك أسفكسيا الخنق، دي موجودة على طول في الدراما عندنا. أسفكسيا؟ أسفكسيا الخنق إيه أسفكسيا ده؟ اللي هو يموت مخنوق. الاختناق، هي دي الخنق يعني يعني الأسفكسيا هي الخنق يعني؟ آه. خنق ماشي. والّا خنق جميل، إيه السؤال وحساسية مثلًا؟ الرائع ده! ميرسي. بجد. ليه بقى؟ أنا باحاول لإنه على قد ما أقدر ما أضحكش في الحلقة دي، عشان إيه، أنا بس مش طب ناقص ما تنمُّر طب عليّا، والله طب ما تضحك، بتنمّروا عليّا يا دكتورة. ما تضحك بدل ما هي غَم وخنق ما أصل أنا في وأسفكسيا. الآخر أنا هاضحك، فاهمة، هتلاقيهم هم اللي عمالين يقولوا عليكم كلام حلو، وأنا أنا اللي باخد لا، لا، اللي لأ، فيه النصيب. خلّينا بس نقول إن هو فعلًا شوف الذكاء السؤال. هو خنق يعني حساسية كل دي أنواع خنق. وظيفة الطب الشرعي بقى يقول لك، وده زي لمّا باعلّم للطلبة بتوعي، هو الاختناق ده حصل بسبب إيه، وعلى أنهو level في الجسم. أنهو level يعني أنهو مستوى، يعني على مستوى الأنف والفم، والّا على مستوى الرقبة، والّا على مستوى الصدر، والّا على مستوى البطن. دي كلّها مستويات لو حصل فيها تروما يقدر يكون نتيجتها أسفكسيا الخنق. كويس؟ إمم. يعني حصل إيه؟ فيها تروما؟ لو حصل فيها يعني لو حصل فيها إصابة، أوكي. يعني إصابات بشكل معيّن يعني. فكل دول أنواع من الأسفكسيا بس، تخيّل. تمام. من ضمنهم زي التسمم اللي هو
اللي هو تسمم الهواء اللي انت فيه يعني، ودي بتحصل كتير قوي بشكل عرضي، زي الناس اللي هم بيبقوا قاعدين ومشغلين دفايات وقافلين عليهم ومتدفيين في الشتاء بوتاجاز مش وكده، عارف وبعدين ايه. يطلع بقى غاز كده لطيف كده اسمه CO اللي هو أول أكسيد الكربون، يبتدي يتسرب نتيجة لأن الدورة بتاعت التدفئة اللي موجودة مش سليمة، يطلع أول أكسيد الكربون يبتدوا يحسوا إن هم فرحانين الأول مبسوطين، عاملين ما دماغ. هماش عارفين عاملين دماغ، بعدين سنة سنة يبتدي يتسرب ويخنقهم تماما على مستوى اللي هو ما فيش حد يعني ما فيش حاجة تروم على جسمهم خالص، لا حد خنقهم ولا حد ربطوا حبل ولا حد مسكهم بإيديه ولا حاجة خالص، إنما هم الدم بتاعهم نفسه ابتدى ما يتقبلش الأكسجين ويموتوا من أسفكسيا الحمراء. ادي واحدة. الحاجة التانية إن هم لا أنت بتيجي بتحط مخدة، عارف ريا وسكينة الفوطة المبلولة، كانوا بيبلوا الفوطة ليه بقى؟ عشان ما يخشش، ما يبقاش في مجال، بيقفلوا المسام بتاعت مجرم بالفطر بس كده. فاحنا الفوطة لوحدها هتاخد وقت طويل جدا علشان الهواء هيفضل يدخل، فبنبلها نملاها مية احتياط واجب برضه، ما اعرفش ده بتيجي من اقرب الناس اصلها. تيجي عند الفوط وخلي بالك. هم يحطوا ميه، انا فاكر بيحطوا حاجه سم او كده، ميه بس. طب دي سهله. ايوه طبعا حوالين القله وبيقوم ملياها ميه عشان تسرع عمليه الخنق دوت، يعني اللي هو السماذرنج بنسميه، اللي هو على مستوى ان هو يسد الانف والفم من بره. في ناس على مستوى الانف والفم يعني او كده من جوه، يعني ممكن يحشر فوطه في قلب بس هنا بقى نقول ايه، في اسيلنت يعني في قاتل موجود هنا بقى ساعتها تبتدي تقول ايه، لا ده اكيد في قاتل موجود. والفوطه المميه مش قاتل؟ قاتل ممكن برضه. لا تحصل، ممكن بقاتل وممكن من غير قاتل. اسالني ازاي؟ فبعض الاطفال خصوصا لو هم مش معتنى بيهم كويس والسرير مش نظيف، يعني في قشط بقى وفي لبن وكده، بيبقى المسام بتاعت فرش السرير مش مغلقة برضه. الطفل دوت لو اتقلب ونام على وشه بيحصل حاجة اسمها كات ديث، اللي هو هينام مناخيره وأنفه تتقفل والفرش اللي تحتيه مش نظيف، مليان عصارة من السوائل يعني، فما فيش هواء بيدخل يموت. انا فاكر ايوه انا فاكر القصه دي عشان تحذير لكل الاهالي. لا والله نظفوا سراير عيالكم. طبعا. ايه ده رعب في ده رعب. سبب من اسباب ان انا اول لما خلفت اول 3 شهور كان حكوا لي القصه دي، وعارفه القصص اللي حد يحكيها لك ما تركزيش، بس بعد كده لما خلفت طلعت انها كانت قاعده جوه وهي بس انا ما كنتش واخد بالي. قعدت اول مثلا 2-3 كل نص ساعه اصحى من النوم اروح اتاكد انها ما اتقلبتش. خلاص بقت حاجه. ده عيب بقى المعرفه. يعني تخيل انا بقى لما انا بقى كنت مخلفه كان الوضع ايه؟ كنتش بنام، لان انا ما كنتش بشوف بس انها بتتقلب، لا كنت بشوف انواع تانية من الوفيات اللي بتحصل في الاطفال، كنت بشوفها كتير. فانا طبعا شايفه كل ده في عينيا كده. اتفضل. انت مخلفه ولادك او؟ انا اولادي اكبر منك يعني. والله. انا اولادي كبار. طب عمرك قفشتيهم بطريقه الطب الشرعي؟ بس مش عايزه احكي. فاهم قصدي؟ اللي هو شرب سجاير، وريني ايدك كده. مسفره من عند اكتر من كده شويه بس اتقفشوا. طب عندي سؤال في نفس الحته بتاعت اسباب الوفاه لسه ما خلصناش. في ده كتير قوي. احنا ده كده انت عايز 20 حلقه لو لا عايز بس تاخد بس يعني هل التعابير بتاعت وش الميت بتدل على اي حاجه؟ لو بعد ما يموت بيبقى الشد العضلي بتاع وشه ده، هل مثلا بيبقى مثلا في ناس يقول لك مثلا ده ميت مبتسم، ده ميت، هل ده يعني الحاجات دي بتفرق في اي حاجه ولا؟ خليني اتكلم في العلم يعني. اوكي، في حاجه اسمها كادافيريك سبازم. كويس. ده هقول دلوقتي قوليها تاني معايا. كادافيريك سبازم. خلاص. ده عباره عن ايه؟ انه بعض العضلات اللي موجوده في الجسم ممكن تتعرض لتشنج ما قبل الوفاة. في اللحظات اللي قبل الوفاة بشوية كده العضلات دي تتشنج وتفضل متشنجة لما بعد الوفاة. بيستعملها الطبيب الشرعي دي عشان يتعرف على سبب الوفاة. وعلى فكرة من الظواهر الفظيعة
حلوة قوي يعني لأنك بتطلع منها بمعلومات كتير. فالعضلة الطبيعي إنها بترتخي بعد الوفاة إمم، مباشرة، وبتاخد وقت على بال ما بيحصل تيبس بقى في العضلات، تمام. تاخد لها ساعتين، ممكن توصل ل4 ساعات. ولكن في بعض المتوفين من ساعة الوفاة أو من قبل الوفاة بشوية، بعض العضلات بتبقى متيبسة من الأصل. أنت تعرف على طول إن العضلات دي كان ليها علاقة مباشرة بسبب وفاته أو بسبب نجاته. أحيانًا في الغريق يقول لك الغريق بيتعلق بقشاية، إمم، لأن الغريق دوّة من كتر ما هو stressed، هو في المَيّة حتى لو منتحر، إنما هو يعني طبعًا، قبل الوفاة آه، بيحارب علشان حياته، هي حياة واحدة، فهو عايز ينقذ نفسه يعني. فبيبقى في محاولات لإنه يتشبث بأي حاجة موجودة. من كتر ما هو stressed العضلات بتاعة إيديه ممكن نلاقيها عاملة spasm من ساعة لمّا يطلع من المَيّة على طول، يعني ما بتمرّش بمرحلة الارتخاء دي. الارتخاء، لمّا بتفتح إيدين الغريق ساعتها هتشوف إيه اللي كان موجود في إيده ساعة الوفاة، إذا كان طين أو من اللي موجود أو قش أو whatever، من هنا جات كلمة الغريق بيتعلق بقشاية، أو إذا كان هو واحد بيتعرّض للقتل، ومن كتر ما هو stressed أوكي، مسك في شعر أو في إيد أو في جزء فأخد من حاجة الجاني، من فهو في إيده في جزء ممكن يدلّك على الجاني، شعر. ممكن DNA من أي حاجة آه، يعني دي بقى حلوة حاجة. حتة بقى الحتة من دي الجاني دي. جميلة، لإنك بتعرف. أقول لك بقى كمان cadaveric spasm دوّة ممكن يحصل في واحد منتحر، من كتر ما هو متوتر هتلاقيه بإيده اللي ماسك بيها السلاح اللي بينتحر بيه ممكن تكون متيبسة، يبِّسة جدًا على السلاح، فتلاقيه ماسك على سلاح الجريمة بشكل مُبالغ فيه لدرجة إنك ما تعرفش تطلّع سلاح الجريمة من إيده. فمش سهل أوي ساعات لمّا تدخل وتلاقي سلاح الجريمة مرمي جنبه كده، تشُك برضه شوية، تقول لك لأ، هي ما تجيش كده. إمم. الstress ده كان متوقع إنه يبقى قافل على المسدس، مش كان يبقى make المسدس sense مرمي أكتر جنبه، إنه make sense أكتر. فلو شُفتها دي وموجودة خلاص خلصت، ده كده ما فيهاش دي. ما فيهاش، ده كده منتحر، خلصنا. فعارف تحل لك بعض المشاكل أو ترد لك على بعض الأسئلة اللي موجودة. إمم، فدايمًا نسأل في cadaveric spasm ماسك على إيه؟ ماسك على قش وكده، يبقى ده وفاة عرضية، ده هو كان بيحاول ينقذ نفسه وهو في المَيّة. إمم. ماسك على سلاح الجريمة، منتحر. ماسك على جزء من القاتل، خلاص يبقى دوّة كان بيتعرّض للقتل. إمتى لو النيابة قالت لكم أنا عايز أعمل استخراج للجثمان واكشف فيه عن حاجة، إمتى تقولوا للنيابة لا والله الوقت عدّى؟ لأ، ما تقدرش تقول للنيابة لأ الوقت عدّى، بس تقدر تقول للنيابة لم نتبيّن، بعد لمّا تقوم بالاستخراج. ساعات النيابة ممكن بس ممكن تبعت تسأل. يقول لِك حد ميت بقى له 20 سنة مثلًا، مش أنتِ تقولي مهم، له مش مهم، ما دام في أمر نيابة لازم يتنفّذ. إنّما ممكن النيابة تبعت تسأل، تبعت تستفسر عن جدول الاستخراج. إمم. ساعتها هترُد تقول إن هو غالبًا مش هيبقى في جدول للاستخراج. طب قد إيه الجثة بعد وفاتها، بعد وفاة الشخص، قد إيه أيوه. جثمانه بيبقى لسه ممكن نشتغل عليه كطب شرعي؟ أنا عندي أو عندنا يعني في المتحف بتاع الطب الشرعي عندنا جثمان بقى له 100 سنة. 100 إمم. سنة! 100 سنة. بس ده بس متحنّط أو بتعملوا حاجة بيه إيه؟ والّا ولا يعني قصدي متحنّط ولا حاجة، ولا متحنّط ولا حاجة، والجثمان موجود بكامل هيئته في المتحف بكامل هيئته. إيه؟ ف أحكي الحكاية، أحكي لك، أحكي لك كل جثمان حاجة، بجلد ولحم؟ بكل حاجة، بكل حاجة، موجود جثمان إزاي؟ كامل. اتدفن معلش. في التلاجة. عشان مش كل الجثامين بتبلى، مش كل الجثامين بتتعفن. يا سلام! والله، أومال إيه؟ إيه ده! ده أنا فاكر إن ده التطوّر الطبيعي بتاع الطبيعة يعني. لأ، التعفن دوّة التعفن ده حدث بيحصل نتيجة لتفاعل بعض العناصر، من ضمنها درجة الحرارة قد إيه، البكتيريا قد إيه اللي موجودة في المكان، الpH اللي هو درجة قلوية الجسم قد إيه، درجة الحرارة بتاعة اللي برّه قد إيه، الراجل ده ميت بسبب إيه. إمم، يعني بعض أنواع الوفيات، السموم، بيتعذّر معاها إن يحصل عفوًا. تعفن. إمم، بعض أنواع السموم نتيجة لإنه
واخد السم ده ما بيتعفنش. إمم. الحاجة التانية المهمة الenvironment شكلها إيه، يعني البيئة، لو هو في مَيّة أو humidity يعني في رطوبة، رطوبة عالية. مكان رطب أوي، ممكن أوي ما يتعفنش خالص، هو هيبقى في يحصل مَيّة له إزاي يعني؟ بديل. مش فاهم. جثمان مُلقى في المياه 3 لأ، و6 إحنا شهور. بنقول بقى له 100 سنة بقى. لا، لأ، أنا آه، هاحكي لك بس الأول، بقى له 3، ماشي. 6 شهور، بقى له يا سيدي 100 سنة تحت المَيّة، وارد، وارد يقعد 100 سنة تحت المَيّة ما يتعفنش، لإنه بيحصل له حاجة بديلة. بوش. لا مش هيبوش، لا، لا، لا يبوش ليه؟ جسمه بيتحول لحاجة زي الصابون كده، بنسميها saponification جاية من كلمة صابون يعني. فالجثمان نفسه الfats الدهون. الدهون اللي موجودة فيه تتحول لزي الصابون، بدل ما كانت fats كده تتحول لإنها بيحصل لها تكثيف أكتر يعني، ونتيجة لوجود إنزيم معين موجود في الجسم، إنزيم معين في الجسم، بتقوم الfats دي تتحول لحاجة زي الصابون. طالما حصل دوّة يفضل الجثمان زي ما هو forever، forever خلاص. يا سلام! خلاص يعني البكتيريا مش هي هتقرّب. في ظروف خارجية وصّلت الجسم إنه يوصل لمرحلة معيّنة اللي هي الsaponification دي، أيوه، لو وصلت لها أيوه، شكرًا كده هو هيفضل أو خلاص لو كده هو عدّى وصلت ثبت بقى. أو لو وصلت للmummification، ودي حاجة تانية بتحصل في الظروف الصحراوية في الحر الشديد، لإنه في حر معيّن، في درجة حرارة معيّنة، فوق درجة حرارة معيّنة البكتيريا ما بتشتغلش خالص، ما تقدرش، ما البكتيريا دي كائن حي، ماشي. ما يقدرش هو القصة يشتغل كلّها إلا في البكتيريا من الآخر. طبعًا، إمم. طبعًا. البكتيريا والحيوانات الضارة، الد الد ال الحيوانات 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 البرية الضارية قصدِك زي كده، وكمان الحشرات. هتقدر تقتطع الجثمان ده والّا مش عايزاه؟ إمم. في بعض البيئات زي البيئة الصحراوية، بعض الجسامين بتتعرّض لجفاف شديد جدًا، درجة رطوبة الجسم بتبقى منخفضة جدًا لدرجة لا البكتيريا بتشتغل عليها، مش عايزين بقى. مش عايزين آه. خلاص بيتعفّفوا، فالجثمان يفضل زي ما هو. دي بقى حاجة بتبقى مُفرحة جدًا بقى للطبيب الشرعي، جدًا. لإنه جاي له الحاجة بقى ألماظ يشتغل عليها براحته. مش بس كده، ده محتفظة بكامل هيئتها، لدرجة إن الجثمان اللي باحكي لك عليه اللي عندنا في المتحف عندنا دوّة، عنده ضربة سكينة موجودة في رقبته بقى له 100 سنة، 100 سنة، بتدخل بتشوف تعرف مضروبة بنَصل واحد والّا نَصلين كمان، يعني السكينة شكلها إيه، بعد 100 سنة. فالجثة دي موجودة لحد النهارده في المتحف، آه، الناس ممكن تروح تشوفها عادي. أنا أول ممكن مرة أعرف تدخل إن في على متحف الطب صفحتي. الشرعي في متحف أصلًا أصلًا بصراحة. ادخل على صفحتي هتلاقيني مصوراها وعاملة لها فين يعني المتحف ده؟ فيديوز. متحف اسمه متحف الطب الشرعي؟ متحف الطب الشرعي في كلية الطب جامعة عين شمس. جوّه الكلية؟ إمم. يعني ما ينفعش إحنا نروح يعني. يعني ينفع تستأذن وتروح، هيتبسطوا منك بس طبعًا. قصدي مش متحف، يعني مش اللي هو يالّا لأ مش تعالوا نروح مزار المتحف يعني، بتاع الطب لأ إحنا الشرعي يعني. بنسميه متحف عندنا، ده متحف الطلاب، يعني الطلاب بيدخلوا آه. بيتعلموا فيه، لإن فيه طبعًا أجزاء كتير وجسامين وحاجات كده يعني، بس لو if you search على اسمي ودخلت رُحت للحاجات القديمة هتلاقيني مصورة وعاملة فيديوهات هناك طيب إحنا ممكن نحط حاجات عامةً inserts في الحلقة. طيب لو رجعنا بقى للقدماء المصريين، آه. لمّا بنعمل اكتشاف ونلاقي هيكل عظمي أو كده، مين اللي بيخش أنتم والّا في ناس بقى هاقول لك بقى، بتوع هو في حاجة كان اسمها مشروع المومياوات المصرية، كويس؟ إمم. أنا كنت ب يعني كان جالي تكليف في المشروع دوّة في وقتٍ ما، ولكن لمّا هم تعاونوا مع أطباء التشريح، مش أطباء الطب الشرعي. احتاجوا لأطباء الطب الشرعي في وقتٍ ما لبيان حاجة بنسميها paleopathology، يعني لمّا يبقى عضمة معيّنة فيها عيب أو فيها خُرم أو كده، أنت عايز تعرف هو الخُرم ده تآكل والّا الخُرم ده نتيجة لمخزوف عيار ناري والّا نتيجة لسكينة والّا نتيجة لكسر بآلة رادة والّا بإيه بالضبط؟ ساعتها بيلجأوا للطب الشرعي بقى علشان يسألوا ويعني يفهموا الtrauma دي جاية بسبب إيه. أوكي. طب إيه الفرق بيني وبينِك وبين كريم؟ الفرق بين إمم. حضرتك وبيني وبين كريم أنا أحلى.
ده طبعا طيب طبعا، ايه اللهم تاني صل على النبي ما شاء الله. بس كده طب خلينا في الفرق بيني وبين كريم طيب عشان بس كويس ما ندخلش الحلويات في الموضوع. بصمة ايد، هل في حاجة اسمها بصمة عين؟ هل الودن غير يعني لو هو دلوقتي متبقي منه صباع رجله الصغير، هنعرف ان هو كريم ولا؟ هنعرف ان هو كريم لو كان كريم سايب لنا نسخه من صباع رجله الصغير، من بصمه صباع رجله الصغير في مكان ما في داتابيز عندي. مفيش حد جسمه حاجة في جسمه لا تبقى زي جسم لا الآخرين لا شوف بقى ولا ربنا، حاجة؟ شفت بقى ربنا. لا كوعي ده شفت كوعي ده الاعجاز، مميز. شفت الاعجاز. خلينا نقول ان كل حاجه مميزه كويس، ولكن الدراسات تمت على ايه اللي اقدر بيها اعمل استعراف. مم. عندك في بصمه عين، في بصمه ايرس اللي هو انسان العين، الجزء الملون في العين دوت ليه بصمه، رسمته مختلفه في حضرتك عن اي حد. مم. فانا لو خدت الرسمه بتاعت عين حضرتك وبصيت عليها، استحاله تتطابق مع عين حد تاني. تخيل بس درجه لازم يبقى دلوقتي. عندك المعلومة صح؟ بس كده لازم يبقى عندك الداتابيز اللي اقدر اقارن بيها، مم. لازم. نفس الكلام بالنسبه لبصمات الاصابع، اذا ما عنديش داتابيز طب انا مش عارف. اذا حضرتك بصمتك مش اصلا في الداتابيز، ساعه لما احب اقارن ما عنديش حاجه اقارن بيها. فمهم ان انا يبقى عندي دايما داتابيز. طبعا اتعمل على، انا عامله بحث على بصمه الشفايف، على حرف الكوبايات. طبعا مختلفه، طبعا مختلفه وانواعها بس دي بقى مختلفه. لما يحصل جريمة ويبقى في شفة على الكوباية اه وانتوا شاكين في حد، فبتروحي بقى تاخدي بصماتهم بس شفتهم كده، واحد واحد. بس ما كده. تبقاش عندك اكيد حلو، يعني. لا ما عنديش، اه مش موجود. بصمه الرجل واحده. كل البصمات حضرتك يعني مميزه للبني ادم. شوف يعني الابداع في الخلق. تخيل بقى سبحان كده، الله. تخيل انت متفرد لاي درجه، مفيش منك اتنين. طب انا عندي كنت عايز افهم منك اكتر الحته بتاعت لما بيجي بتبقوا عايزين تعرفوا طريقه القتل، مثلا بسلاح ممكن ابيض. قبل طريقة الأكل الأكل إيه قبل طريقة الأكل. هنخش عليها تاني. التوأم إنزوم، التوينز. كويس. في دراسات كتير بتتكلم على ان التوائم في فروقات ما بينهم. اصل خليني اقول لك ان البصمه هي مزيج ما بين حاجتين، مزيج ما بين الجيناتكس بتاعتك، اللي هو الجينات بتاعتك، وازاي الجينات ازاي جسمك مرسوم في الجينات دي او موصف في الجينات، ومزيج ما بين البيئة اللي انت موجود فيها وكيف استخدمت جسمك في البيئة دي يعني. ماشي. فبالتالي لما تيجي بتبص مثلا على بصمات الاصابع يعني، هتلاقي في بيسميهم ريدجز وجروفز، وريدجز وجروفز دي بتبقى موجوده. ولكن برضو اللي بيميز صباع حضرتك الابهام ده ان انت استخدمته 20 سنه، وطريقه الاستخدام دي مختلفه عن استخدام اي حد عنده نفس البصمه دي. حلو. ففي عندنا مبدا بس كده في الطب الشرعي، حاجه برنسبل اسمها لوكرتس برنسبل. اللوكرز برنسبل دي بتقول ايه؟ ان انا وحضرتك والجماد اللي موجود لو تواجدنا في مكان واحد هاخد منه وهديله، فاستحالة هنخرج سلام. مش احنا تواجدنا مع تمام. بعض اهو، احنا آه. طبقنا على بعض بطريقة ما، تمام. فسيبنا على بعض آثار طبية شرعية. ايه هي؟ ده دور الطبيب الشرعي بقى ان هو يستخرجها. ولكن كل احداث حياتنا بتبقى احداث حياتية يعني بتؤهلنا لان احنا يبقى لينا شكل معين او بصمه معينه. كل حاجه. بس التوأم كانوا في بطن واحدة نزلوا، أنا بتكلم مثلا على توأم عندهم أسبوعين أو عندهم شهر، مفترض أو بينزلوا عندهم دقيقة، بينزلوا زي بعض بالظبط؟ لا، لان في حاجه برضو اسمها جيناتيك ابريشن. تمام، انا ممكن يبقوا نازلين الاثنين بنفس التشكيل والتكوين الجيني، ولكن دايما هيبقى فيه اختلاف او حاجه بسيطه نتيجه الابريشن حصل حتى وهما في بطن امهم. هو ولكن بالمنطق كده ان في حاجه اسمها التوأم متطابق. التوأم متطابق ده عنده نفس التكوين الجيني لانه جاي من نفس البويضه ونفس السبرم، انما لازم هيبقى فيه فروقات ما بينهم لازم.
خش يا كيمو. لا كنت بقى في يعني هل من الطريقة لما بتبقوا عايزين تعرفوا عن حد اتقتل هل هو بسلاح ابيض او والله اتقتل بخنق، حاجتين عايز تفهمهم يعني دلوقتي. هل من طريقة القتل بتعرفوا اذا كان الراجل ده اول مرة يقتل ولا لا؟ يا سلام ايه السؤال الحلو ده حلو تصدق. قوي قوي. والتاني حاجة، هل بتعرفوا منهم هل الاتنين بني ادمين دول كانوا مثلا في يعني في مشاعر، في خناقة بتحصل ولا لا؟ طبعا. نتكلم على حاجتين هنا. اول حاجه في روايه عبرون في بالظبط اللي حضرتك بتتكلم عليه ده، انه من شكل الجرح الطبيب الشرعي ايقن ان طريقه تناول السلاح كانت طريقه بتاعه قاتل لم يتناول هذا السلاح لاول مره، تناوله من قبل واستخدمه من قبل لاسباب قصدي في بشكل عنيف. تمام. من شكل الجرح. تمام. لان شكل الجرح بيقول لي هو تناول السلاح ازاي. مسك الخنجر كده ولا مسك الخنجر كده؟ كان ماسكه بشكل عفوي وبعدين حصلت الإصابة، ولا كان ماسكه بغرض القتل؟ تعرفوا ده من شكل الجرح. تمام. حلوة. الحاجة التانية المهمة إنه ال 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 عدد الجروح اللي موجودة، مع عمق الجروح الموجودة، مع عمقها، مع وصولها لحاجة بنسميها penetration، يعني وصلت لأنه جزء في الجسم يعني. خلاص كده. مع مكان الجروح اللي موجودة، هل هي موجودة كلها موجهة في حتة واحدة ولا واخدة الجسم بشكل كامل؟ من منظر ده تقدر تعرف أو تتبين إيه نوع العلاقة اللي كانت ما بين الجاني والمجني عليه. وهنا بندخل في حاجة اسمها الباشن كيلينج أو قتل الشغف. قتل الشغف ده، وده يمكن موجود في إحدى حكايات ميت مطلوب للشهادة. قتل الشغف ده الفرق ما بين إن أنا ممكن يبقى عندي جريمة وأقول اللي قتل ده قاتل محترف، ولما يجي الطبيب الشرعي ويبص على شكل الجروح يقول لك لا، ده مش قاتل محترف، ده مش أجير، ده مش قاتل أجير، ده اللي قتل دوت أكيد كان بينه وما بين المجني عليه أو المجني عليه علاقة فيها تنشن. الشغف هنا ممكن يكون حب، ممكن يكون كره، ممكن يكون غضب، ممكن يكون غيرة، ولكنها مشاعر مشحونة. ده بيبان جدا مش بس على الجثمان ولا على الجرح، لا بيبان كمان على مسرح الجريمة. يعني المشاعر بتبان في الجثمان بعد وفاته؟ بتبان في الإصابات اللي على الجثمان لا بعد من غير وفاته. إصابات. دلوقتي أنا واحد مات واحد مات من كسرة قلبه، يا لهوي، مات مقهور، تقدري تعرفيها في التشريح بتاع الجثة بتاعته؟ مش شغلتي خالص، ده مش هيجي لنا يتشرح اصلا. النيابة سألتني ده مات من كسرة قلبه. ده قال هو وكيل النيابة. يبقى الضابط وكيل النيابة يعرف لا مراته. خليني هقولك والله تصدق اللي انت بتقوله ده بحث موجود بيتكلم على فعلا الوفاة اللي هي ما بعد post traumatic stress، يعني اللي هو بعد التروما النفسية يعني، وإنها ليها شكل بعد الصدمة يعني ما بعد الصدمة، إنها ليها شكل ومسببات معينة، ولكن ده ما هيش وفاة جنائية، فهي دي مش هيتعامل معها الطب الشرعي، بس هي موجودة يعني زي ما انت ما بتقول كده بالظبط. ويقال ان هو بعد الستريس الشديد جدا، انه بعد الستريس، وبعد الستريس ما بيخلص، يعني بعد كيرف الستريس ما بيعلى وبينزل كده، انه بيكون البرسنتج توقع ان يحصل وفاة نتيجة لأسباب طبيعية ليها علاقة بالقلب بتبقى كثيرة جدا، بتبقى عالية جدا. بس هو انت انا شفت برضو كام حاجة كده كنت وانا بذاكرهم، قال لك ان حتى وانت عايشة بيبان مثلا الناس اللي عندهم هنا مثلا علامات
اسمها ايه؟ نمش مثلا لا مش نمش، ماشي. تجاعيد. لما بيبقى في تجاعيد كتير حوالين العين بعد ما البني ادم بيكبر، بيقول لك الراجل ده عاش حياه سعيده من كتر ما كان كتر ما بيضحك. ما ابتسم وضحك. واللي اه بيبقى عنده هنا طالعه اللي هي عبوس. بين العيون، لما يبقى فيه الخطين اللي هم بالطول دول، بيقول لك ان هو كان عصبي جدا او بيتعصب كتير او زعلان كتير او هكذا. ده النتيجة لأن أنت بتستخدم المايكرو ماسلز اللي موجودة في وشك بطريقة معينة، وبناء عليها الجلد بيتجاوب مع حركات العضلات دي، وكل ما بتكرر دوت كل ما الجلد بيثبت على هذه الكيفية. طبعا هو اللي بيقولك هنا نتيجة لحركة الابتسامة بيحصل معاها دايما الكرينكينج اللي بيحصل جنب العين دي، والعبوس دوت اللي عندي يعني كده ده بيقول لك فعلا ان هو بيبقى شخص عصبي او شخص يعني متوتر او كده. بس دي ملهاش دعوه خالص يعني باسباب الوفاه غير الطبيعيه دي فينا كلنا يعني. طب هل في برضه حاجة لما بتعرفوا أو بتشوفوا الطريقة اللي اتقتل بيها البني آدم، هل منها من الطريقة بتعرفوا هيئة البني آدم أو البنية بتاعة البني آدم مم. اللي قتله، اللي ارتكب الجريمة؟ قاتل. في علم اسمه علم التنميط الإجرامي. علم التنميط الإجرامي ازاي ان انت تعمل نمط للقاتل. استخدام ايه بقى؟ نوع الجرح، شكل الجرح، عدد الجرح، عدد الجروح، شكل مسرح الجريمة. في حاجة اسمها MO. لو انت محترفين، الناس اللي هي محترفين فرجة على برامج الجريمة عارفين، بيقول لك MO بتاع القاتل ده. MO هي الإمضة اللي بيمضيها القاتل على المجني عليه. ليه دايما بيبقى له بصمة كده. يقول لك ده القاتل ده اللي بيقتل سيدات في عمر معين بطريقة معينة، بيسيبهم بشكل معين، بطريقة القتل ان هو بيستخدم مثلا حزام. أيوة مفهوم. ده اسمها الMO اللي هي الطريقة اللي بيتبعها اللي القاتل هو يعني. القاتل المتسلسل ده. عموما يعني دي امضته لما بيبقى قتل اكتر من مرة، هو ده بقى اللي هنشوفه يعني. فعادة الحاجات دي كلها بتدخل كإنبوتس، معلومات كده نحطها على بعضها، ويدخلوا اللي هم بتوع السايكولوجي، اللي هم بتوع علم النفس يعني، بيعملوا حاجة اسمها تنميط للقاتل دوت، بحيث ان هو يقول لك ايه، احنا متوقع ان احنا نكون بندور على قاتل يكون عمره ما بين كذا وكذا، يكون مثلا عنده اضطراب نفسي معين، يكون نشأ في بيت غير سوي، مثلا عنده عقدة من الأم. ده اسمه علم التنميط الإجرامي. وفي بداية مطلوب للشهادة هتلاقيه إن في حكاية كاملة قايمة على علم التنميط الإجرامي. بس قصدي ما بيبانش من الطريقة إن والله البني آدم اللي ارتكب الجريمة ده كان واحد طويل ضخم، أمال إيه؟ جابوه من فوق جابوه من فوق مثلا، مش او كان كده؟ واقع على الارض أمال إيه؟ فاتجاه السكينه مش عارف ايه. في حماية مطلوب الشهادة في حكاية اسمها ضفائر ملساء. ضفائر ملساء دي حلها الطبيب الشرعي باتجاه الضربة. قال لك لا، الضربة دي اللي تيجي من حد قصير، إنما ما تجيش من حد يعني كان في مشتبه فيه، فالمشتبه فيه ده طويل. قال لك ما يجبش الطعنة بالاتجاه ده. الطويل دوت ليه اتجاه معين يقدر يجيب بيها الطعنة. نقدر نقول الارتفاع، الطول نقدر نعرفه. فرق الحجم ما بين الجاني والمجني عليه بيبان في بعض انواع الوفيات، زي مثلا القتل بالخنق، اسفكسيا الخنق اللي اتكلمنا عليها قبل كده يعني، باستخدام الايد. لازم علشان تخنق حد وانت بتستخدم ايدك لازم يكون في فرق في الحجم. فدايما لو انا لقيت حد مقتول بالشكل دوت وعنده علامات توحي بان هو تم خنقه باستخدام الايد، دايما هتبقى الفكره انه الجاني كان اكبر كتير في الحجم من المجني عليه. لازم يكون في فرق قوات، يعني قوه يعني. طب سؤال سايكوباتي شويه. اتفضل. الحلقه كلها سايكوباتيه. انا عندي واحد سايكوباتي. في طريقه معينه هي اكتر طريقه سلميه ان حد يموت؟ هي دي يقول لك اللي هو ده مات موته مريحه.
ما اعرفش، لان لازم اكون مت قبل كده عشان اقول لك بس كان قصدي مريح يعني ولا ما لا. فيش حاجه لو الناس بتعرف من ان هو ده الراجل ده اتعذب لحد ما مات. طبعا انا كنت لسه هسترسل يعني ماشي. اضيف. اوكي. فهو الاجابه ان احنا ما نعرفش انه طريقه اسهل في الموت يعني، بس اللي اقدر اقوله لك انه حجم المعاناه او اختيار نوع الوفاه بالطريقه في مثلا في حالات الانتحار آه، ب- تقدر منها تعرف شخصية اللي قدامك دوت يعني ايه؟ يعني مثلا لو انا عندي واحدة ست منتحرة او في اشتباه انها انتحرت، انا من المنظر كده اقدر اقول لك انه غالبا دي مش منتحرة، لان اختيار نوع ال الآلة اللي هي استخدمتها او طريقة الوفاة دي ما تناسبش واحدة ست منتحرة مم. كمثال. فدايما هتلاقي الست ليها اختيارات معينة في الطريقة اللي تموت بيها، الراجل ليه اختيارات أكثر شيوعا في الطريقة اللي هو يختار يموت بيها. مم. ايه بقى يعني دلوقتي لو جبنا رجل ينتحر وامرأة تنتحر، ايه اكتر الحاجات المستخدمة في الرجل وايه أوكي. اكتر حاجات؟ الراجل لو في خلينا نقول راجل وست بقى الأول قبل ما أقسمهم لك راجل وست. عادة المنتحر بيستخدم الآلة اللي هي الأقرب إلى البيئة اللي هو موجود فيها. حلو. يعني لو هو مثلا جزار، استخدام السكينة دوت بالنسبة له حاجة سهلة، فهتلاقي في اختيار لاستخدام السكينة أكتر. يعني أتوقع إن هو ممكن استخدم السكينة في الانتحار، أيوة، لأنها موجودة في البيئة اللي حواليه. الراجل عادة لو في انتحار بيختار الطلق الناري، مم. خصوصا لو هو الآلة دي متوفرة وموجودة حواليه. مم. الستات بيحبوا دوت الدواء، شفتي بقى أو تدلق على نفسها جاز وتولع في روحها. يا خلاص، ساتر. ده في صعبة أوي دي. بيئات معينة، برضو البيئة بالتالي هتفرق يعني. يعني بالتالي بقى نفسيا زي ما كان كريم بقى بيسأل في الموضوع ده، ان مثلا اللي يدلق على نفسه جاز ويحرق نفسه ده بالتالي بيبقى عايز يعذب نفسه قبل ما يموت كمان، يعني لا، ده بيبقى بيبقى، عنده بص هو حضرتك سيكولوجية الانتحار دي علم لوحدها. وبرضو يمكن في حالة من الحالات الموجودة في الكتاب، يعني قصة من القصص، هي كان اسمها ايه، انا مش فاكرة اسمها يعني، بس هي كانت انتحار بقطع العنق. يعني واحد انتحر بانه قطع رقبته. بالوهلة الاولى كده يتهيأ لك ايه، قطع رقبته، في حاجة اسمها كده؟ في حاجة بقى اسمها كده. واللي لازم نبقى عارفينه انه السيكولوجية البني ادم اللي بيقدم على الانتحار دي انت لا يمكن تتفهمها بسهولة. فلازم تبقى عارف انها محتاجة تفهم بشكل مختلف. يعني انت مش هتبقى فاهم. الحكاية دي بتحكي لك هو كان شايف ايه في المراية، الراجل ده كان شايف ايه علشان يقدم على عمل عنيف بالعنف بتاع ان هو يذبح نفسه يعني يمسك سكينة ويقطع رقبته. مم. وزي الطبيب الشرعي بيبين الفرق ما بين دوت وما بين، لان بسهوله يدخل اي حد غير متخصص يقول لك ده في حد قطع رقبته، لا يمكن يكون انتحار. لان فكرتنا عن الانتحار هي مفهوم الانتحار طبعا. بقطع الرزق. وبالمناسبه ده ما بيموتش، عشان يعني بالمناسبه يعني ده بيعملوها الستات اللي بيبقوا عايزين يتلحقوا. attention. بالظبط attention seeking. فهي ده ما بيموتش اصلا. الحلقة دي تقيلة قوي آه. ف في غباء على ليه صدري. بس كده؟ أنا مش عارف عادي بنتكلم على واحد قطع رقبته كده طبعا. قطعها بنفسه، بس الطبيب الشرعي يقدر لا يعرف لو قطعها الفرق ما بنفسه بين عادي اذا طبعا. كان هو اللي قطعها بنفسه ولا اذا كان في جاني وقطعها له. تخيل بقى ان الجرح ده غير ده. يعني نقدر نقول ان القاتل الماهر اللي ممكن عمره ما يتقفش مم. يبقى طبيب شرعي. ممكن نقول ما فيش ولا حتى الطبيب الشرعي يقدر يعمل جريمة وما يتقفش. هيتقفش ازاي بقى كل ولو بعد المعلومات اللي حين. بتقوليها دي؟ يعني مثلا يعمل حاجه تبين ان اللي قتل ده واحد قصير وهو طويل، عشان يضرب من تحت مثلا. هرجعك لبرنسبل موجودة قبل كده اتكلمنا فيها، لوكرتس برنسبل. خلاص، لوكرتس برنسبل بتقول طالما تواجدنا مع بعض احنا فسيبنا على سيبنا على بعض بعض بقى. علامات. فما فيش حاجة اسمها أصله عمل جريمة كاملة. لا، لازم هيبقى في ثغرة، لازم هيبقى في معلومة تطلع، لازم المعلومة دي تفضي إلى تصور. مش بسهولة كده. طيب احنا في اول حلقه كنت انتي قلتي انه لما بيجي لكم امر من النيابه او تكليف. تكليف هنا بتبتدوا شغل لكن ما بتحلوش القضيه. مم. ال... لا، ما بنحلش القضية.
يعني بتتدخلوا، يعني بتقولوا مثلا الاربعه دول ماتوا مسممين، لكن ما بتقوليش انه إن دي أنت شكل تلمهم. مراته هي اللي سممته. لأ، بس ممكن يبقى مطلوب منك إن أنت تقول هل الصفة التشريحية متماشية مع التصور اللي موجود في مذكرة النيابة والّا لأ؟ مم. ممكن يعني تقول. ممكن بتبقى عندك دماغ المحقق. قد تكون حدثت بكذا، إنما عمرك ما هتقول هتقول إنها متماشية مع التصور اللي موجود في مذكرة النيابة. طب هل الشغلانه اتغيرت مع الزمن؟ لانه اللي احنا طبعًا. فاهمينه ان مثلا زمان اللي هو سيدني سميث سيدني سميث هو اللي دخل الطب الشرعي مصر. هو اللي دخل منظومة الطب الشرعي آه. اللي هي مصلحة الطب الشرعي بالشكل اللي هي عليه دلوقتي. هو بقى كان بيقول ان هو بيحل قضايا من الالف الى الياء. الشكل ده ما بقاش موجود دلوقتي فهو يعني. كان فيه، ودلوقتي الموضوع لأ، بقى هو برضه نخلّينا بس أصل سيدني سميث من الأصل ما كانش في علم طب شرعي قبل ما هو يبقى موجود. يعني هو إن ده يبقى علم على بعضيه كده ومختص ليه اختصاصات، ما كانش كده. سيدني سميث في الأصل كان pathologist، ما كانش طبيب شرعي، لأن ما كانش لسه في التخصص ده. إنما هو ما كانش بيحل قضايا برضه على بعضها، كان بيحل ده مع النيابة، مع المحققين، إنما كان الرايح جاي ده ما بينه وما بين المحققين صورة كانت بدائية شوية لمناظرة الجسامين، بس كان بينتقل لمسرح الجريمة كتير في الوقت ده. دلوقتي انتقال الطبيب الشرعي لمسرح الجريمة بقى أقل، ولو إنه لازال بيحصل لو طلب منه. طيب هل الكتاب السيناريستات وكده اللي بيعملوا بقى زينهم ويعملوا اشغال شقه، الحاجات الكوميدي، الحاجات اللي مش كوميدي، الحاجات السيريس، CSI، كل الحاجات دي بيستعينوا في مصر، بتكلم في مصر سيبك من CSI طبعا، هل بيستعينوا بيكوا للحبكه الدراميه؟ هقول لك يعني تجربتي أنا ما أعرفش هم بيستعينوا بمين يعني. أوكي، أنا بيستعين بيا كتير من كتاب الجريمة، وهم بيكتبوا كده يقولوا لي سمر هو ينفع كذا، سمر إيه نوع السم اللي يعمل كذا، الفترة الزمنية ما بين كذا وكذا تبقى إيه. دي أنا بساعد فيها على طول يعني. في الدراما وكتابة السيناريوز يعني بعضها بيبان إن هم مستعينين بحد فعلا، والبعض الآخر بيبان إن هم يعني مستعينين بالحيطة، فيعني على الله. ما لناش دعوة بيها خالص. على الله حكايتهم. ففي وفي يعني دول في اللي هم حلو بقى اللي بيموتوا الممثلين من الريست، ممكن. صح كده؟ اي يعني حد تلاقيه مات من الريست تعرف ان السيناريست يعني في يعني شوية جون حاجات. ويك دي لما دخلوا لا ده لا جون لا ويك لا، ما ده بص ايه ده حضرتك. دكتور؟ بتشتغلها؟ ده كان دكتور جون ويك طبيب يعني شرعي. هوليوود دي كلها بتشتغل لي. ما هي اشتغالة يعني، هي ممكن يعني هو ممكن يحصل، ممكن، بس ده محتاج يبقى ديب بشكل كبير جدا عشان يجيب ارتري، ماشي. لانه يعني في الاخر الاورده اللي موجوده شنيور هنا يعني. ضعيفه شنيور خالص يعني، وجابك ضعيفه خرمك. ورفيعه قد كده يعني، فاغلب الظن هيتلحق يعني. ماشي. قصدي ما هياش الطريقه الدارجه انك تلاقي حد مات بيها، ولكنها محاولات انتحار كتير. تموت تموت، بس يعني محتاجه شكل معين. طب في ذهنهم كان في جالهم حاله قبل كده جثمان، وبعدين لما جم يشرحوا لقوا ان معمول له عمل جواه. بتحصل دي في الارياف او كده او في كتير بتحصل. ما تهزريش بجد. طبعا كتير، طبعا الاعمال دي كتير طبعا. تفتحي الجثه تلاقي اعمال طبعا عشان جهل موجود. طبعا موجود. بالمناسبه ذهنهم من احسن يعني من الحاجات اللي مكتوبه كويس قوي، لان اللي كاتب الروايه اللي قامت عليها ذهنهم هو طبيب شرعي. هي اصلا مشروحه ذهنهم. الاسم مشروحة ذهنهم هو مش اسم الروايه، مش فاكره كان اسم الروايه لا انا قصدي ايه. ذهنهم دي محمد ضبال. حقيقيه اصلا يعني. الروايه لا المشروحه. مشروحة ذهنهم موجودة. بس قصدي اللي كاتب الكاتب ده هو طبيب شرعي، فعلشان كده يعني من افضل قصه الحاجات مقتبسه من الموضوع ده لا، قصه مكتوبه بشكل علمي، ده قصدي يعني مش، واكيد طبعا مقتبسه من مشاهداته اللي هو شافها يعني. طب ايه تاني غريب شفتيه في حياتك المهنيه او سمعتي من زمايلك اللي شغالين بقى في ايه التشريح غريب، وكده؟ ايه غريب. غير الاعمال. اسباب اشباح، الوفاه. اخبار الاشباح ايه؟ امال ايه، عندنا اشباح.
المشرحة مليانة أشباح. مسميينهم بقى وكده، وفي أمال علاقة إيه، لذيذة أمال إيه، يعني. بعض الأطباء الشرعيين بيطلعوا بيقولوا إن هو في أشباح يعني، وبيسمعوا أصوات في المشرحة وكده. لا حصلت أنا قبل ما كده. سمعتش طيب حاجة، بس يعني هما بيقولوا كده، أنا شخصيا ما سمعتش. حصلت قبل هو كده بيقول كده بجد ان ولا بتهزري؟ والله في بعضهم بيطلعوا بيقولوا كده. دكاترة؟ ما اعرفش يعني، كانوا ما يعرفش يعني، في بعض الناس بتطلع في الاعلام بتقول كده يعني. انا شخصيا ما شفتش حاجه. يا جماعه، اصل الفكره الميت ما بيخوفش خالص يعني. الميت هو اكتر حاجه ما بتخوفش. عارف اللي بيخوف؟ اللي بيخوف عايش. اللي عايش، اللي قتل دوت هو ده اللي بيخوف. والاسباب اللي ادت للوفاه بتخوف قوي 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 كمان يعني. لسه كنت بحكي على حكايه، اتنين فتيات ليل يعني، كانوا جم على شكل اجزاء في المشرحه. ولما انا ايامها كنت بتدرب، وعرفت بعد كده ان هو سبب وفاتهم كان خلاف على 32 جنيه. ايامها كان في 2 جنيه وحاجات كده يعني. 32 جنيه، فيعني حاجه رهيبه يعني. فهي دي يمكن هي دي الحاجات اللي تخوف. حاجه تانية تخوف، خليني اقولها لك بقى يعني عشان ما نبقاش بنتكلم على عفاريت بس. الحاجه اللي تخوف ان انت بتكتشف انه اي حد فينا ممكن يتحول الى قاتل في ثانيه. انت ممكن تبقى عايش حياتك كلها بني ادم مسالم جدا جدا، وبعدين ظروف استثنائيه تحولك لقاتل، تحولك لمجرم. فيديلك الاحساس كده ان انت محتاج تعيد نظرتك للمجرمين شويه، وتحاول تتفهم هو الجرم ده جاي منين علشان تحاول تتفاداه. كتير. تتفهموا. تتفهمه عشان تتفاداه، مظبوط. امال ايه؟ طول ما احنا بنبص للاجرام او للمجرم على ان هو دنجل بفانيلا مخططه بالعرض واسنانه مفرقه عن بعض وشكله مرعب ودقنه منبته، هنفضل مش شايفين الاجرام الحقيقي اللي موجود في المجتمع، وهنبقى يعني مغيبين ومعرضين لعنف يعني. العنف ده موجود حوالينا في كل حته، في كل حته. انت ممكن بني ادم يبقى في قمه الهدوء ومعروف عنه ان هو انسان هادي جدا وطباعه هاديه جدا، وفجاه out of nowhere يتحول الى يعني شخصيه يطلع منها كم رهيب من العنف. كان العنف ده موجود ومستتر طول الوقت، ولكنه يتحقق and he acts upon it يعني يحقق العنف ده في ثانيه. فلو انت بصيت للموضوع بالشكل ده هتحرص، وهتبقى واخد بالك انه مفيش حد يتأمن له، وما ينفعش ان انت تأمن على اولادك مع حد. ما ينفعش ان انت البريدتور دايما ما بيبقاش شكله البريدتور اللي هو البني ادم اللي عنده اللي المعتدي، ما بيبقاش شكله زي ما احنا متخيلين تقدر تشوفه في المواصلات تعرفه. لا، يبقى بني ادم شكله زيه زيك بالظبط، عادي جدا، وقد يكون اكثر تنميقا كمان مما انت تتخيل، ويطلع منه عنف شديد. فعلشان كده لازم نبقى صورتنا عن الجاني تختلف كثيرا، علشان نقدر على الاقل نبقى نحمي نفسنا من عنف موجود ومحتمل يعني. انا كنت بس عندي سؤال سريع كده، هو عمرك انت شخصيا او بتحصل ما بين الناس اللي بتشتغل في الطب الشرعي ان في المجتمع ان الناس ما بتبقاش عايزه تقرب منهم، يعني تقرب منهم كصداقه؟ اخباركم ايه في كصداقة، الاجتماعيات يعني؟ دمنا خفيف قوي والله، حلوين كويسين. بس قصدي عمر ما حد يقول لا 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 مثلا بلاش، او انا بحب جوزي يقول لا ما تحطيش ايدك في الاكل. كويس باشا، ما بناقص الطبيخ بلوت خالص في تويست ما الحياة. كنتش متخيله. انا قلت جوزها ولسه معاه، ايه ده؟ من ساعتها ما تعرفش عليا. من ساعتها ما دقش الاكل، بس يعني عادي مفيش مشكله. طب لا خالص، لا بالعكس. اخبار الاي اي ايه، الذكاء الاصطناعي في عالم الطب الشرعي؟ بص، انا تخيلي انه يعني انا بقالي 10 سنين بقول لهم يا جماعه الجامعات هتختفي، مش هيبقى في جامعات،
وما بتكلمش على 50 100 سنة الجايين، أنا بتكلم على 10 20 سنة الجايين. الجامعات هتختفي فعلا، لأنه بأمانة شديدة كده إحنا الطالب خلاص بقى بيدخل عندي في الجامعة هو مش عايز يحضر، هو جاي بس عشان تماسكه بحاجة اسمها الغياب. إن هو actually الراجل ده الطالب ده مش جاي يحضر مش عشان يتعلم. احنا بطلنا نعلمهم من ساعة لما بقى في كونتنت موجود على اليوتيوب وكونتنت موجود على جوجل، خلاص بطلنا. فبالتالي الدور بتاعنا بتاع ان احنا نعلم الطلاب ده هيندثر وبسرعة شديدة. ثم ظهر الاي اي. طبعا عايزه اقول لك، اذا كنت انا بقول ان الجامعات هتختفي بعد 10 15 سنه، هي هتختفي بعد 5 سنين دلوقتي، لانه فعلا حقيقي ما بقاش فيه لازمه لحاجه بنسميها كلاس روم. ملهاش لازمه، خلاص انتهينا. المعلومات في وفره غير عاديه من المعلومات موجوده ومتوفره وموجوده هناك، والطالب لازم علشان يجي لك علشان يتعلم محتاج ان انت يعني تبقى بتقدم له حاجه ما ينفعش ياخدها من بره كلاس روم، ودي في منتهى الصعوبه. طب تعالى بقى للطب الشرعي. مشكله الطب الشرعي انه كل الاعمال اللي هي، لو مشكله الاعمال كلها ان كل الاعمال اللي هي هتبقى محتاجه كوجنيشن هتبتدي تختفي فعلا، لان الاي اي هيستبدلها، ونتبقى احنا كبني ادمين بالاعمال اليدويه البدائيه جدا نرجع نشتغل بيها. تشريح ومش عارف ايه والحاجات دي. بالظبط كده. لكن الحاجه لما تطلع وتيجي تحليها وبتاع، الاي اي يقوم بيها والريبورت يقوم بيه بيها طول ما في عندي وفره من المعلومات. ولكن في الطب الشرعي الوضع مختلف سنه، لان زي ما انا دايما بقول وبتمنى انها ما تفهمش غلط، يعني عمليه التشريح وعمليه بيان اسباب الوفاه ما هياش اتجاه واحد. يعني ما هياش طبيب بيبص بيكتب تقرير، لا، الطبيب ده لازم بيبقى فيه تناغم شديد ما بينه وما بين الجثمان اللي قدامه، علشان الجثمان يقدر يفتح ويبين اللي فيه. فالجثمان ده مش بيدي اسراره لاي حد، انت لازم تكون فعلا في حاله تناغم كده مع الجثمان. ولما بقول كده انا ما بقولهاش بطريقه لا مرعبه ولا بنكلم اموات انما هي فيها اتساق. يعني الجثمان ما بيقولش اسراره لاي حد، بيعبر بيطلع معلومات فقط لو كنت انت مستمع وبتسمع مش بودنك وبعينك بس، انت بتسمع بكيانك كله. يعني انت مندمج تماما في العمليه بتاعت الحوار اللي رايح جاي ما بينك وما بين الجثمان دوت. مهم جدا على فكره. انا بقى ما اتخيلش ان دي حاجه الاي اي هيعرف يستبدلها بسهوله، ولكن العمل اليومي بتاع شرح جيب ادي البيانات النتيجه ده قد يكون ايه هتتعمل. الاناليسز والداتا مانجمنت الكلام ده كله ممكن يتعمل، ولكن الحاله اللي بحكي لكم عليها دي ما صعب الاي اي يستبدلها. طيب رجوعا لعالم المسلسلات، بس كان عندي سؤال يخص بقى الناس اللي عايشه. في رمضان اللي فات كان في مسلسل حلو جدا كان اسمه لام شمسيه، وكان عنده قضيه بيناقشها وبيوعي الناس وكده، وكان فيها موضوع الاساسي بتاعها اللي هو التحرش بالاطفال. وبعد كده جم لما رفعوا عملوا محضر وقدموا بلاغ وكده، قال لك طب احنا محتاجين نبعت الولد للطب الشرعي. ايه دور الطب الشرعي في حاجه زي كده، او يعرف ازاي حاجه زي كده لو هو التحرش ده مثلا حضنه يعني؟ في حاجتين. في اول حاجه في حاجه اسمها التشايلد انتروجيشن، يعني ازاي ان انت بتعمل بتسائل الطفل، يعني اوكي، وازاي تستبين من الطفل ده اذا كان اولا الطفل ده عارف الصدق من الكذب ولا لا، واذا كان الطفل دوت عارف يعني عارف الفرق الاول بين ان هو يبقى صادق وبين ان هو يبقى كاذب، واذا كان هو عارف معنى اللي هو الشهاده اللي هو بيدلي بيها ولا لا، ومردودها ومدلولها. ده كله علم، واللي بيقوموا بيه ناس بيشتغلوا في الطب الشرعي، ان هو يقعد الطفل قدامه ويتكلم مع الطفل ويفهم من الطفل، ياخد منه شهادته. شهادة الطفل دي مش أي حد اللي ياخدها. الشرعي مش النفسي؟ ما هو الطب النفسي كجزء من مصلحة الطب الشرعي.
يعني أوكي. دول موجودين. أوكي؟ فاللي بياخد شهادة الطفل ده مش وكيل نيابة، يعني الطفل ما بيقعدش قدام وكيل نيابة يشهد، ما ينفعش إمم. خالص، لأنه أنت هتلاقي حاجات كتير، ودي كنا بنشوفها عندنا كتير جدًا في اسمها إيه وحدة الاستشارات يعني، هتلاقي كتير أمهات بتسمع عن تحرُّش، ييجي لها حالة فوبيا وفزع، تقرّر الطفل، تحُط كلام على لسانه، الطفل لمّا ييجي ينطق بلسان الأم والكلام اللي هو سمعه من الأم، عشان تعرف هو الكلام ده الطفل عارف الفرق الأول ما بين الصدق والكذب والّا لأ، وعارف الكلام اللي هو بيقوله ده كلام هو متلقّنه والّا كلام هو عاشه فعلًا، ده علم كبير، خلاص؟ فدي نمرة 1. نمرة 2 physically بقى التحرُّش له أكيد أشكال، طبعًا. خصوصًا إذا كان الحدث دوّة يعني حدث تسبب في آثار جسمانية، وده بيبان بكشف كنا بنعملها كتير يعني، وتبقى عارف إذا كان ده مرّة أو أكتر من مرّة، بيتشاف بشكل physical على الجسم. طيب بما إننا برضه بنتكلم عن الأطفال وحالات التحرُّش وطبعًا أنا لمّا كنت باقول لِك حُضن أنا كان قصدي يعني حاجة ما ت مش معلّمة على الجسم يعني. إيه اللي بيحصل في الحالات بتاعة العنف الأسري؟ هل إمم. بيرجعوا برضه للطب الشرعي والّا ده هم عندهم وحدة كمان للعنف الأسري. وعندنا حتى في الجامعة عندنا يعني عندنا وحدة للعنف الأسري برضه موجودة، دول عشان الاستشارات ما بعد بقى يعني أنت مشكلة العنف الأسري دوّة إن من كتر ما الناس بيبقوا عايشين الحالة دي طول الوقت، ما بيبقوش عارفين إن هم أصلًا إمم. بيتعرضوا لعنف أسري، ما هماش إمم. عارفين. أنت محتاج إن فبيبقى أنت هو فاكر ده العادي أصلًا. اللي بيمارس عليه العنف ده ما هو بيبقاش فاهم إن ده أصلًا عارف إن العادي، ده هو فاهم إن ده العادي إذا كان طفل أو إذا كانت امرأة يعني. إمم. فعندنا حتى في أو عين رجل، شمس في ستات بتضرب جوزها ما كتير، كلنا معلش بس ده العادي، بس نحب إحنا نوضّح بنتكلم بس. على الغير عادي بقى. فهو بعض الستات بيبقوا لأ، محتاجين توعية عشان تبقى عارفة إن هو ده اسمه عنف أسري. الطفل اللي نشأ على إن هو بيتضرب وبيتهان ما هوش عارف إن هو طفل مُعنّف، عشان يبقى في توعية لدوّة محتاج توعية، علشان الطفل يبقى عارف أو الأم تبقى عارفة إن ابنها بيتعرّض لكذا. الجميل بقى إنه الطفل اللي هو بيُعرّض بيبقى متعرّض لabuse، نوع من أنواع التعنيف يعني، بيبقى في مسؤولية مجتمعية للمجتمع اللي هو موجود فيه إن هم يلقطوا العلامات اللي تقول إن الطفل ده في بيتهم بيتعرّض لأذى، لإن ما فيش حد في البيت هيتكلم. ده بقى وظيفة الطب الشرعي. أنت لازم فاكر لمّا اتكلمنا على إن لازم يبقى في تثقيف مجتمعي وإن في ده جزء أنا عاملة مجموعة سلسلة فيديوهات برضه باتكلم فيها على هو الطفل المُعنّف ده في بيتهم هناك، المُدرسة والّا السوبر الراجل اللي في السوبر ماركت اللي هو بيقابل الطفل، يعرف إزاي إن الطفل دوّة طفل خطر، ويبقى جاهز إن هو يبلّغ عنه لو الأمر احتاج، يعرف إزاي؟ هو الطفل ده بيبقى له شكل معيّن؟ بيبقى له شكل، بيبقى مختلف عن الأطفال العاديين، وتقدر تلقطه، خصوصًا المُدرسة في المدرسة تقدر تلقط الطفل طفل هو اللي خطر والّا الطفل اللي في خطر، بيتعرّض في في خطر، خطر؟ يعني طفل ممكن يبقى خطر بيتعرّض على في نفسه أصلًا موقف خطر. خطر يعني، هو طبعًا الطفل ده بيتحوّل بعد كده لخطر على نفسه، لو تعرفوا قصة التوربيني، آه. إمم. التوربيني ده ما كان طفل مُعنّف، نتج عنه كام؟ أنتم عارفين 80 قتلى، 80 واحد اتقتل على إيد التوربيني دوّة. بتاع القطر ده اللي هو كان بتاع القطر، إمم. ده ال80 بني آدم اللي ماتوا على إيده دول، ماتوا على إيد مُخرج لطفل مُعنّف، لإن هو نَفْسه كان طفل مُعنّف، وطفل بيتعرّض لإيذاء جسدي وإيذاء اعتداء جنسي وكده، فنتج عنه الشخصية المشوهة دي. فالطفل ده بيبقى له شكل علشان تلقطه من بدري، بيبقى له شكل. الدكتور بتاع الوحدة الصحية اللي بيشوف الطفل دوّة لازم يقلق من علامات معيّنة شايفها على الطفل، طفل منطوي بزيادة، طفل مستوى النضافة بتاعه مش زي ما هو، الطفل بيتبول على روحه أو بيتغوط حتى وهو في سن ما يسمحش بكده، طفل شوف بقى الغريب بقى، طفل يعني بيبقى مرتبط بأمه ارتباط غير عادي.
بيبقى ماسك في أمه بطريقة غير عادية، بالرغم من إن ممكن تكون أمه هي اللي بتعمل له عنف. بتعنفه، لإنه بتلاقيه طفل ماسك في أمه بشكل غير عادي، الطبيب يستغرب، يعني ما يبقاش عارف يفصله عن أمه في العيادة، بيبقى متمسك بيها بطريقة مش طبيعية. طبعًا الطفل اللي هو بيبقى نتاج غير شرعي يعني، علاقة غير شرعية، الطفل اللي بيبقى أهله very young، يعني هم أمه وأبوه لسه صغيرين خالص، دول بيتعرضوا، الأطفال دي بتبقى عُرضة، وهكذا حاجات كتير. فمهم إن إحنا نبقى عينينا مفتحة على العلامات اللي تقول إن الطفل ده قد يكون طفل مُعنف. طب معلش أنا هاخد الموضوع ده لحتة متجزأة أكتر أو عميقة أكتر، لإنه اللي بيتفرجوا علينا برضه في أهالي صغيرين زي ما آه. قُلنا. تقولي لهم إيه لو يعني إيه اللي يشوفوه في أطفالهم لو لأن في دلوقتي نانيز مُربيات كتير في مجتمع معيّن، بيبقى في مُربيات كتير أوي إمم. للأطفال، وساعات بيحصل تعنيف من غير علم الأهالي. طبيعي. هل في زي signs كده، علامات الأهل لو شافوها يبتدي إمم. ي يدوّر في الموضوع أكتر؟ طيب خلّيني أقول إن أكتر حاجة تقلق في الطفل لو كان طفل حصل له bowel control، يعني بطّل يتبول أو كده أو يتغوّط لا إراديًا وبقى متحكّم في ده، وفجأة يرجع تاني دي علامة. دي علامة مهمة جدًا، إمم. لازم إن هو يعمل على نُقف روحه يعني. نبتدي نشوف هو في إيه، إيه اللي حصل، إيه اللي جد. وده مش مُربيات بس، هو ممكن يبقى مُدرِّس، ممكن يبقى أيًا سواق كان. أوتوبيس، مش آه. عارف إيه كُلّه. أيًا كان. الحاجة التانية المهمة إنه الطفل ده لو ابتدى يبقى منطوي أو ابتدى يبقى بيظهر عنف غير مُبرر. إمم. عادةً الطفل ده هيمارس عنف على لو ليه أخ أصغر أو كده هيمارس عليه نوع من أنواع العنف، دي برضه لازم تبقى مقلقة. هو الطفل ده بيعبّر بالعنف ده عن إن هو بيمُر بظروف استثنائية أو بظروف غير طبيعية. إمم. والأهم يعني أكثر قيمة من كل ده، إن إحنا نسمع الطفل ونتكلم معاه ونتكلم معاه كتير، يعني تسمح للطفل إن هو يتكلم معاك كتير، افرض له مساحة إن هو يتكلم وإن هو يحكي، وإن أي حاجة بيقولها الطفل ناخدها على محمل الجد، إمم. ما ناخدهاش على محمل إن هو طفل ومش ده فاهم، عيل لا، صغير وبتاع. ناخدها على محمل الجد. وجود أطفال بيعنفوا في المدارس موجود، في بيوتهم موجود، في بيوت الخالات والعمات موجود، في التدريب موجود، الكلام ده كله موجود ومتوفر. في مؤسسات أو منظمات، يعني مش هاقول اسمها، ولكن مهمة بتشتغل على الجزئية دي وعلى جزئية توعية الأطفال في المدارس، ودي مهمة جدًا وبتقوم بدور مجتمعي في منتهى الأهمية، لإن الطفل لازم يبقى عنده فكرة إزاي إن هو يحمي جسمه، إن جسمي خط أحمر. فالمؤسسات دي بتعلّم الطفل إزاي إن هو يعمل shout out لو حد لمس جسمي، إيه الأجزاء اللي في جسمي اللي ما ينفعش حد يلمسها وليه، وبيعلّمها لهم بطريقة أغاني. الكلام ده مهم، مهم جدًا، ومهم إن نفتح لهم الأبواب إن هم يعلّموا الأطفال، فيبقى في ثقافة عامة كده، إيه اللي مقبول وإيه اللي مش مقبول للطفل، لإن الأم تقدر تراقب الطفل معظم الوقت، إنما مش كل الوقت، لازم هيغيب عننا في وقت من الأوقات إذا كان طبعًا. هيخرج للتعليم، فلازم يبقى جاهز لده. لأ يعني خدنا كمية معلومات تعيّطي، تكفّي ما لمدة تعيّطي. سنة قدّام. لا تبكي. لا آآ تبكي. بالضبط. لا والله لأ فعلًا يعني كل شوية الواحد في الحاجات بتاعة علم الجريمة دي كل شوية تلاقي تفتحي صفحة تلاقي في تحتها 20 صفحة، عارفة؟ اللي جاي إيه بقى؟ أنا عايز بتاع اللي هو الجنائي، اللي هو اللي بيروح اسمه إيه؟ اللي بيروح crime المعمل المسرح الجنائي؟ مسرح الجريمة، الفورنسيك، اسمه إيه بالعربي اللي بقى؟ هو بتاع الأدلة الجنائية؟ في. اسأل سامي. نسأل سامح سند برضه؟ الله! يقول ده لك. عارف كل حاجة. أمال إيه؟ الحلقة الجاية تبقى كده بيتهيأ لي. يالّا بينا. بس نخش هو بقى في يعني يالّا نخش في بصمات على الفازة اللي كسرت راس ونتكلم بقى على حاجة اسمها مسرح الجريمة، دي اللي هم بيعيدوا عيد السيناريو اللي السيناريو. حصل. لأ، ده اللي بيعيد مسرح الجريمة، يعني يدخل على مسرح الجريمة كده يضبّطه، إزاي لمّا تدخل مسرح الجريمة تحس إن مسرح الجريمة ده متضبّط، الظاهر طبيب شرعي دخل ضبّطه قبل أمّا آجي أو كده، حتى مسرح الجريمة الممسرح ده
بيتعرف يعني مش لو انا عملت بتاع بعدين رحت عدلت كذا زي ما جبت ظبطته لك السجاده يعني كده عشان تفتكر ان دوت مثلا طحارة، او عشان تفتكر ان كده. ده علم كبير لوحده يعني. انا والله يعني انا عن نفسي مرضي مرضي يعني مرضي عن انا عن نفسي مش مرضي، انا تعبان تعبت نفسيا، محتاج اعمل حلقه عن ميكي ماوس عشان افرفش. بس علم الطب الشرعي علم جميل يعني، جميل حتى طبعا. الطلبة بتحب جدا انت اصلا طول تدرسه. الحلقه شو بقى جمال القتل، مش عارف شو طب بس جمال سيمفونية حسيتش بالجمال؟ جمال ايه يا طيب جماعه؟ حسيتش جمال ايه؟ بالجمال انا هسيح جنبك والله العظيم. في كام حاجه انت قلتيها والله العظيم اشعرت. زي ايه؟ اللي الحتت بتاعت الانتحار دي كانت صعبه جدا. بتاعت قطع العنق. لا الاستخراج اكيد واحد وهي على فكره لما تقولي قطع العنق يعني هي مش احلى من ان هو قطع رقبته، هي نفس الوجع يعني. تعمل نفس الاشعار يعني. قطع العنق تحس انه عادي عنق تمام نقطعه. انما بتحس بالجمال بقى لما تدخل في قلب شكل الجرح وتعيشه. ايه قول ايه الجمال ده؟ الحلاوه الجمال دي ده، إيه ليه الحلاوة اخش في دي؟ قلب شكل عظمه على الجرح؟ عظمه ليه باشا. وايه الجمال؟ فين الجمال؟ لا والله فعلا علم الطب الشرعي علم مهم جدا جدا لا هو علم جدا مهم جدا، ده حقيقي جدا. ده حقيقي فعلا. ويعني روافده كتير وقصصه كتير ويتفرد له حلقات وتبقى مبسوط يعني وانت بتتكلم كده برضه يعني هو بس في تحس بالاستنارة. كلمات كده يعني جمال مبسوط بتاع الحاجات دي لا مش حاسسها. لا يعني مش راكبه اصلا، مش راكبه معايا. معلش شكرا جدا يا دكتور لا. على مجيئتك بجد والله كانت سؤال يعني نسينا نساله معلش. الحيوانات اخبارهم ايه؟ ماله؟ ليهم طب شرعي؟ ليهم دور. لا ملهمش طب شرعي، هم بنعتبرهم سلاح يعني، آلة من آلات الجريمة يعني. لا قصدي تشرحوها وكده. لا ده مش دور الطب الشرعي خالص. دور مين بقى؟ مش دور حد. ما اعرفش. طب افرض في قضيه فيها كلب دي بقى اكل دي بقى مهم. الطبيب ساعتها بيستعان بحد بتاع اللي هم الأطباء البيطريين، ولكن الطبيب الشرعي بيتعرف على أنواع العضات. وانت عارف ان طبعا عضة البني آدم غير عضة الحيوان اكيد شكلا وموضوعا. والطبيب الشرعي بيعرفها من وهو داخل، يعرف يقول لك ده حيوان كذا، ده اللي كان موجود، او دي قطة، او ده كلب، او لا ده بني آدم زميل، او البني آدم ده صغير ولا كبير، من شكل علم العضة. فالامبرنتس بتاعت العضة دي ده علم كبير. بس لو اضطريتوا ان انتوا تشتغلوا على حيوان تقدروا لو تتعلموه يعني، قصدي بتدرسوه؟ لا بتجيب حد من بتوع حد يبقى واقف بيطري جنبك يعني او لو هو انت عايز يشرح وانت تشارك حاجة ليها علاقة بكده يعني. اوكي بس معلش، بس كان وعندنا عندي فضول علوم في حاجات الحتة. أخرى مثلا زي البلاد سبلاتر، ازاي الدماء وتوزيع الدم. توزيع الدماء في مسرح الجريمة. ده جمال بقى. طب والله جمال. ان طب تبقى والله مطرطشه جمال. كده. ده اصلا بيحاول يعمل فيلم دلوقتي في مخه مش عارف. تبقى عارف على بعد قد ايه من الحيطة. يا دعوة امي. ايوه والله كرهتني في انا اللي كرهتك. انا جيت دلوقتي كرهتك من هذا المكان، بعد كل من هذه الكنبه الفلافي الجميله في هذا الاستوديو الرائع. انا اللي كرهتك. بقالك كام سنه معلش في لا ما كرهتوش، انا بحبه. بقالك كام سنه في 27 سنة. حلوين. هو ده الجمال بقى. 27 سنه دم وجثث. لا والله مش جثث ولا حاجه. جثث دي غلابه والله يعني، ناس انقطع عملهم ومش احنا اللي نخوف. صح بيعملوا لهم غسيل مخ في الجامعه في اول في الانترودكشن. والله لسه الابتسامه على وشك بجد. لا عادي مفيش والله مشكله. رول موديل، انت رول موديل. احنا من واحنا في سنه اولى طب يعني بيمنعونا ناكل في المشرحه، يعني بيبقوا داخلين كده كل واحد جايب اللانش بتاعه وقاعد بياكل جنب الجثث كده يعني. خلاص بقى بتبقى تبلدت بقى عشان خلاص. احنا ننهي على هذا الصرح العظيم. انا رايي كده برضه. وعلى الجمال. انا رايي كده. جمال الطب الشرعي وعلى طرطشه الدم اللي في كل حته. يا سلام. حاسس لازم الثامنيل بتاعت الحلقه تبقى الجمال كله. لو الاديتورز دلوقتي يقوموا مطرطشين علينا شويه دم كده بحيث ان الحلقه تبقى ايه. الله. بس هيبان ان هم مطرطشين شويه دم، مش الدم متطرطش بسبب طلق ناري او هيبان. لا ما احنا ممكن الطبيب نجيب الشرعي هيعرفه. ممكن نجيب حد من التيم
ايوه واخده بالك؟ نقتله ممكن نجيب احمد مثلا، عندنا الديزاينر بتاعنا، نقوم هنستغنى عن نديله احمد واحده في العنق وتطرطش على الثامنيل او تطرطش على لا عجبتك انا انت عايز اخد عنق انا دي عايز اخد صلاح، وممكن نقطع له ريسته ده ونشوف كده فعلا هيموت ولا لا. هيطلع له واحد هل تاني. يا دكتور نورتينا الله يخليك وشرفتينا وانستينا وبسطتينا، الله يخليك وكانت حلقه مليئه بالمعلومات المعلومات الهامه الخطيره. والحقيقه يعني علمتي ناس كتير قوي وشيلتي حته من الجهل بتاعنا في عالم الطب الشرعي، لان هو مش عالم ملموس قوي ان كل الناس تعرف توصل له بحذافيره. ولكن بقى في كتب يا جماعه، عابرون وميت مطلوب للشهاده، ممكن تقروا فيها وتشوفوا روايات وحاجات وقصص وتتكلموا مع كريم فيها، لان كريم بيحب الحاجات دي. ايوه بجد شكرا شكرا، انا كفايه معلومات لحد كده، اكتر من كده حاسس ان انا لا والله انا اللي عايزه اشكركم، يعني جميل، حوار جميل، وكل التيم يعني شغل عالي قوي، يعني بصراحه انا اتبسطت جدا جدا جدا، وموفقين ان شاء الله. مش كل التيم قوي يعني، بس يعني يلا نقوم نرجع بقى مع بعض كلنا من كتر الدم اللي اتطرطش. اخباركم ايه في النظافة. الاجتماعيات يعني؟ دمنا خفيفه قوي والله، حلوين كويسين. بس قصدي عمر ما حد يقول لا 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 مثلا بلاش جوزي يقول لا لا ما تطبخيش، حطيش ايدك في الاكل. كويس باشا، ما بناقص بناقص الطبيخ لوت خالص في تويست ما الحياه. كنتش متخيله. انا قلت جوزها ولسه معاه، ايه ده؟ من ساعتها ما تعرفش عليا. من ساعتها ما دقش الاكل، بس يعني عادي مفيش مشكله.